بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو المجلس الرابع عشر وقبل الأخير في قراءة سنن الإمام الترمذي على الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد اللغبي حفظه الله تعالى، والقارئ هو أخونا صالح بن علي بن منيف النهدي وفقه الله. وبأسانيدكم حفظكم الله إلى الإمام الترمذي رحمه الله قال: أبواب الدعوات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في فضل الدعاء. قال: حدثنا عباس بن عبد العظيم العنبري وغير واحد قالوا أخبرنا أبو داود الطيالسي قال: حدثنا عمران القطان عن قتادة عن سعيد بن أبي الحسن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث عمران القطان. عمران القطان هو ابن داور ويكنى أبا العوام. قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن عمران القطان فذكره بنحوه باب منه. قال: حدثنا علي بن حجر قال: أخبرنا وليد بن مسلم عن ابن لهيعة عن عبيد الله بن أبي جعفر عن ابن صالح عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء مخ العبادة. هذا حديث غريب من هذا الوجه لا نعرفه إلا من حديث ابن لهيعة. قال: حدثنا أحمد بن منيع قال: حدثنا مروان بن معاوية عن الأعمش عن ذر عن يسيع عن النعمان بن بشير عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء هو العبادة. ثم قرأ: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. هذا حديث حسن صحيح وقد رواه منصور والأعمش عن ذر ولا نعرف إلا من حديث ذر باب منه. قال: حدثنا قتيبة قال: حدثنا حاتم بن اسماعيل عن ابي المليح عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انه من لم يسأل الله يغضب عليه. وقد روى وكيع وغير واحد عن ابي المليح هذا الحديث ولا نعرف الا من هذا الوجه. قال: حدثنا اسحاق بن منصور قال: حدثنا ابو عاصم عن حميد بن ابي المليح عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكره بنحوه. باب ما جاء في فضل الذكر. قال: حدثنا ابو كريب قال: حدثنا زيد بن حباب عن معاويه بن صالح عن عمرو بن قيس عن عبد الله بن مسلم رضي الله عنه ان رجلا قال: يا رسول الله ان شرائع الاسلام قد كثرت علي فاخبرني بشيء اتشبث به. قال: يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل. قال: هذا حديث حسن غريب هذا الوجه باب منه. قال: حدثنا قتيبة قال: حدثنا ابن لهيعة عن دراج عن ابي الهيثم عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل: اي العباد افضل درجة عند الله يوم القيامة؟ قال: الذاكرين الله كثيرا. قال: قلت: يا رسول الله ومن الغازي في سبيل الله؟ قال: لو ضرب بسيفه في الكفار والمشركين حتى ينكسر ويختضب دما لكان الذاكرين الله كثيرا افضل منه درجة. هذا حديث غريب انما نعرفه من حديث دراج باب منه. قال: حدثنا حسين بن حريث قال: أخبرنا الفضل بن موسى عن عبد الله بن سعيد هو ابن أبي هند عن زياد مولى بن عياش عن أبي بحرية عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم أزكى عند مليككم وأرفعها لدرجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم وتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى. قال: ذكر الله. قال معاذ بن جبل: ما شيء أنجى من عذاب الله من ذكر الله. وقد روى بعضهم هذا الحديث عن عبد الله بن سعيد مثل هذا بهذا الإسناد وروى بعضهم عنه فأرسل. باب ما جاء في القوم يجلسون يذكرون الله لهم ما لهم من الفضل. قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال: حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن الأغري ابي مسلم انه شهد على ابي هريره وابي سعيد رضي الله عنهما انهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال: ما من قوم يذكرون الله الا حفت بهم الملائكه وغشيتهم الرحمه ونزلت عليهم السكينه وذكرهم الله في من عنده. هذا حديث حسن صحيح. قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا مرحوم بن عبد العزيز العطار قال: حدثنا ابو نعامة عن ابي عثمان النهدي عن ابي سعيد رضي الله عنه قال: خرج معاوية الى المسجد فقال: ما يجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر الله. قال: الله ما جلسكم الا ذاك. قالوا: الله ما جلسنا الا ذاك. قال: اما اني لم استحييكم تهمة لكم ولا كان احد من منزلة من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حديثا عنه مني. ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من اصحابه فقال: ما يجلسكم؟ قالوا: جلسنا نذكر الله ونحمده لما هدانا الاسلام ومن علينا به. فقال: الله ما جلسكم الا ذلك. قالوا: الله ما جلسنا الا ذلك. قال: اما اني لم استحلفكم لتهمة لكم انه اتاني جبريل فاخبرني ان الله يباهي بكم الملائكة. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه. ابو نعامة السعدي اسمه عمرو بن عيسى وابو عثمان النهدي اسمه عبد الرحمن بن مل. باب في القوم يجلسون ولا يذكرون الله. قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال: حدثنا سفيان عن صالح مولى التوأمة عن ابي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جلس القوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم الا كان عليهم تيرة فان شاء عذبهم وان شاء غفر لهم. هذا حديث حسن وقد روي عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم غير وجه. قال: حدثنا يوسف بن يعقوب قال: حدثنا حفص بن عمر قال: حدثنا شعبة عن ابي اسحاق انه قال: سمعت ان لا غضب مسلم قال: اشهد على ابي سعيد الخدري وابي هريرة رضي الله عنهما انهما شهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكروا بمثله. باب ما جاء دعوة المسلم مستجابة
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة عن ابي الزبير عن جابر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من احد يدعو بدعاء الا اتاه الله ما سال او كف عنه من السوء مثله ما لم يدعو باثم او قطيعة رحمه. في الباب عن ابي سعيد وعبادة بن الصامت قال حدثنا محمد بن مرزوق قال حدثنا عبيد بن واقد قال حدثنا سعيد بن عطية الذي عن شهر بن حوشب عن ابي هريرة رضي الله عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره ان يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. هذا حديث غريب. قال حدثنا يحيى بن حبيب بن العربي قال حدثنا موسى بن ابراهيم بن كثير الانصاري قال سمعت طلحة بن خراش قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول افضل الذكر لا اله الا الله افضل الدعاء الحمد لله. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث موسى بن ابراهيم. قد روى علي بن المديني وغير واحد عن موسى بن ابراهيم هذا حديث. قال حدثنا ابو كريب بن محمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زايده عن ابي عن خالد بن سلامة عن البهي عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرها على كل احيانه. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث يحيى بن زكريا بن ابي زايده والبهي اسمه عبد الله. باب ما جاء داعي بنفسه. قال حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا ابو قطن عن حمزه الزيات عن ابي اسحاق عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن ابي بن كعب ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا ذكر احد دعا له بدا بنفسه. هذا حديث حسن غريب صحيح. وابو قطن اسمه عمرو بن هيثم. باب ما جاء في رفع الايدي عند الدعاء. قال حدثنا ابو موسى محمد بن مثنى ابراهيم بن يعقوب غير واحد قال حدثنا محمد بن عيسى الجهني عن حنظله بن ابي سفيان الجمحي عن سالم بن عبد الله عن ابي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفع يديه الدعاء لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه. وقال محمد بن مثنى في حديث لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. هذا حديث غريب لا نعرف من حديث حماد بن عيسى تفرد به وقل الحديث وقد حدث عنه الناس حنظله بن ابي سفيان الجمحي ثقه وثقه يحيى بن سعيد القطان. باب في من يستعجل في الدعاء. حدثنا قال حدثنا صالح وقال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن ابي عبيد مولى بن ازهر عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يستجاب لاحدكم ما لم يعجل يقول دعوت فلم يستجب لي. هذا حديث حسن صحيح. وابو عبيد اسمه سعد وهو مولى عبد الرحمن بن ازهر ويقال مولى عبد الرحمن بن عوف. في الباب عن انس باب ما جاء في الدعاء اذا اصبح واذا امسى. قال حدثنا محمد بن بشار قال اخبرنا ابو داود والطيالسي قال حدثنا عبد الرحمن بن الزناد عن ابي عن ابان بن عثمان قال سمعت عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عبد يقول في الصباح كل يوم ومساء كل ليله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء من الارض السماء والسماء عليه 3 مرات لا يضره شيء. وكان ابان قد اصابه طرف فارج فجعل رجل ينظر اليه فقال له ابان ما تنظر انما ان الحديث كما حدثتك ولكني لم اقله يومئذ ليمضي الله علي قدره. هذا حديث حسن غريب صحيح. قال حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا عقبة بن خالد عن ابي سعد سعيد بن المرزبان عن ابي سلمة عن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال حين يمسي رضيت بالله ربنا بالاسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا كان حقا على الله ان يرضيه. وهذا حديث حسن غريب هذا الوجه. وقال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جرير عن حسن بن عبيد الله عن ابراهيم بن سويد عن عبد الرحمن بن زيد عن عبد الله انه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا امسى قال امسينا وامسى الملك لله والحمد لله ولا اله الا الله وحده لا شريك له وقال له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. اسالك خير ما في هذه الليله وخير ما بعدها اعوذ بك من شر ما في هذه الليله وشر ما بعدها اعوذ بك من الكسل وسوء الكبر واعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر. واذا اصبح قال ذلك ايضا واصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله. هذا حديث حسن صحيح. وقد روى شعبة هذا الاسناد عن يسعد لم يرفعه. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال اخبرنا سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه اذا اصبح احدكم فليقل اللهم بك اصبحنا بك امسينا بك نحيا بك نموت اليك المصير واذا امسى فليقل اللهم بك امسينا بك اصبحنا بك نحيا بك نموت اليك النشور. هذا حديث حسن. باب منه. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال انبانا شعبة عن يعلى بن عطاء قال سمعت عمرو بن عاصم الثقفي يحدث عن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو بكر يا رسول الله مرني بشيء نقوله اذا اصبحت واذا امسيت. قال قل اللهم علم الغيب والشهاده فاطر السماوات والارض رب كل شيء ومليكه واشهد ان لا اله الا انت اعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. وقال قله اذا اصبحت واذا امسيت واذا اخذت مضجعك. قال حديث حسن صحيح. باب منه. حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن كثير بن زيد عن عثمان بن ربيعه عن شداد بن اوس النبي صلى الله عليه وسلم قال الا ادلك على سيد الاستغفار اللهم ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك انا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت وابوء لك بنعمتك علي واعترف بذنوبي واغفر لي ذنوبي انه لا يغفر الذنوب الا انت. لا يقولها احدكم حين يمسي فياتي عليه قدر قبل ان يصبح الا وجدت له الجنه ولا يقولها حين يصبح فياتي عليه قدر قبل ان يمسي الا وجدت له الجنه. وفي الباب عن ابي هريره وابن عمر بن مسعود وابن ابزه وبريده. هذا حديث حسن غريب. هذا الوجه. عبد العزيز بن ابي حازم هو ابن ابي حازم الزاهد. باب ما جاء في الدعاء اذا اوى الى فراشه. قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي اسحاق الهمداني عن البراء بن عازب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ولا اعلم كلمات تقولها اذا اويت الى فراشك فان مت من ليلتك مت على فطرتي وان اصبحت وقد اصبت خيرا تقول اللهم سلمت نفسي اليك وجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك رغبه ورهبه اليك ولجأت ضاري اليك لا ملجأ ولا منجا منك الا اليك من كتابك الذي انزلته بنبيك الذي ارسلت قال برا فقلت ورسولك الذي ارسلت قال فطعن بيده في صدري ثم قال وبنبيك الذي ارسلت قال. هذا حديث حسن صحيح غريب. وفي الباب عن رافع بن خديج قد روي من غير وجه عن البراء ورواه منصور بن معتمر عن سعد بن عبيده عن البراء عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بنحوه الا انه قال اذا اويت الى فراشك وانت على وضوء. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا علي بن المبارك عن يحيى بن ابي كثير عن يحيى بن اسحاق بن اخي رافع بن خديج عن رافع بن خديج النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اضطجع احدكم على جنب الايمن ثم قال اللهم سلمت نفسي اليك وجهت وجهي اليك ولجأت ظهري اليك وفوضت امري اليك لا ملجأ منك الا اليك
أؤمن بكتابك وبرسولك مما تم ليلة دخل الجنة. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث رافع بن خديج قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عفان بن مسلم قال حدثنا حماد عن ثابت عن أنس بن مالك أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا أولى فرشه قال الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. هذا حديث حسن غريب صحيح. باب منه قال حدثنا صالح بن عبد الله قال أخبرنا معاوية عن الوصاف عن عطية عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يؤوي إلى فراشه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 3 مرات غفر الله ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر وإن كانت عدد ورق شجر وإن كانت عدد رمل عالج وإن كانت عدد أيام الدنيا. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من هذا الوجه من حديث عبيد الله بن الوليد الوصافي. باب منه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ربيعي بن خراش عن حذيفة بن اليمن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن ينام وضع يده تحت رأسه ثم قال اللهم قني عذابك تجمعه وتبعث عبادك. هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا أبو كريم قال حدثنا إسحاق بن منصور عن إبراهيم بن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن أبي بردة عن إبراهيم بن حازم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوسد يمينه عند المنام ثم يقول ربي قني عذابك وتبعث عبادك. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. وروى ثوري هذا الحديث عن أبي إسحاق عن إبراهيم لم يذكر بينهما أحد. وروى شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة رجل آخر عن البراء. ورواه إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء وعن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن أبي عبيدة عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بمثل باب منه. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عمرو بن عون قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن سهيل عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا أخذ أحدنا مضجعه وأن يقول اللهم رب السماوات ورب الأراضين وربنا ورب كل شيء مالك الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ من ناصيته أنت الأول وليس قبلك شيء وأنت الآخر وليس بعدك شيء والظاهر فليس فوقك شيء والباطن وليس دونك شيء يقضي عين الدين والنين من الفقر. هذا حديث حسن صحيح. باب منه قال حدثنا ابن ابي عمر المكي قال حدثنا سفيان عن ابن عجلان عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا قام احدكم عن فراشه ثم رجع فلينقضه بصنيفه ازاره 3 مرات فانه لا يدري ما خلفه عليه بعده فاذا اضطجع فليقل باسمك ربي وضعت جنبي وبك ارفعه وان امسكت نفسي فارحمها وان ارسلت فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين فاذا استيقظ فليقل الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي واذنني بذكره. وفي الباب عن جابر بن عائشه حديث ابي هريره حديث حسن. باب ما جاء في من يقرأ من القرآن عند المنام. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا المفضل بن فضالة عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ولي فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما ثم قرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما على رأسه وجهه وما أقبل من جسده فعل ذلك 3 مرات. هذا حديث حسن غريب صحيح. باب منه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود أنبأنا شعبة قال عن أبي إسحاق عن رجل عن فروة بن نوفل إنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله علمني شيئا أقول إذا أويت إليك راسي قال اقرأ قل يا أيها الكافرون إنها براءة من الشرك. قال شعبة أحيانا يقول مرة وأحيانا لا يقولها. قال حدثنا موسى بن حزام قال أخبرنا يحيى بن آدم عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن فروة بن نوفل عن أبيه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر نحوه بمعناه وهذا أصح. وروى زهير هذا الحديث عن أبي إسحاق عن فروة بن نوفل عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكره بنحوه وهذا أشبه وأصح من حديث شعبة. قد طالب أصحاب أبي إسحاق في هذا الحديث وقد روي هذا الحديث من غير وجه قد رواه عبد الرحمن بن نوفل عن النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الرحمن هو أخو فروة بن نوفل. قال حدثنا هشام بن يونس الكوفي قال حدثنا محاربي عن ليث عن أبي الزبير عن جابر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ تنزيل السجدة وتبارك. وهكذا رواه الثوري وغير واحد هذا الحديث عن ليث عن أبي الزبير عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكره بنحوه. وروى زهير هذا الحديث عن ابي الزبير قال قلت له سمعته من جابر قال لم اسمعه من جابر انما سمعته من صفوان او ابن صفوان. قد روى شبابة عن المغيرة بن مسلم عن ابي الزبير عن جابر نحو حديث ليث. قال حدثنا صالح بن عبد الله قال حدثنا محمد بن زيد عن ابي لبابة قالت عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ الزمر. وبني إسرائيل أخبرني محمد بن اسماعيل قال أبو لبابة هذا اسمه مروان مولى عبد الرحمن بن زياد وسمع من عائشة سمع منه حماد بن زيد. قال حدثنا علي بن حسين قال أخبرنا بقية بن وليد عن بحير بن سعد عن خالد بن عدنان عن عبد الله بن أبي بلال عن العباد بن ساري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا ينام حتى يقرأ المسبحات ويقول فيها آية خير من 1000 آية. هذا حديث حسن غريب. باب منه قال حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان عن زبيري عن أبي العلاء بن شخير عن رجل بن حنظلة قال صحبت شداد بن أوس في سفر فقال لا أعلمك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن نقول اللهم إني أسألك الثبات الأمر وأسألك عزيمة الرشد وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادك وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما وأعوذ بك من شر ما تعلم وأسألك من خير ما تعلم وأستغفرك مما تعلم إنك أنت تعلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يأخذ مضجعه ويقرأ سورة من كتاب الله إلا وكل الله به ملائكة فلا يقرب شيء يؤذيه حتى يهب متى هب. هذا حديث من عرفه من هذا الوجه والجريري وسعيد بن إياس وابن سعيد الجريري وأبو العلاء اسمه يزيد بن عبد الله بن الشخير. باب ما جاء في التسبيح والتكبير والتحميد عند المنام. قال حدثنا ابو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا أزهر السمان عن ابن عون عن ابن سيرين عن عبيدة عن علي رضي الله عنه قال شكت لي فاطمة مجل يديها من الطحن فقالت لو أتيت أباك فسألته خادما فقال أدلكما على ما هو خير لكما من الخادم إذا أخذتما مضجعكما تقولان 33 و33 و34 من تحميد وتسبيح وتكبير. في الحديث قصة. هذا حديث حسن غريب من حديث ابن عون وقد روي هذا الحديث من غير علي.
قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أزهر سمان عن ابن عون عن محمد عن عبيدة عن علي رضي الله عنه قال جاءت فاطمة النبي صلى الله عليه وسلم تشكو مثل يديها فأمرها بالتسبيح والتكبير والتحميد. باب من قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا اسماعيل بن علية قال حدثنا عطاء بن سائب عن أبيه عن عبد الله بن عون أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلتنا يحصيهما رجل مسلم لا دخل الجنة ألا وهو ما يسير وما يعمل بهما قال يسبح الله في دبر كل صلاة 10 يحمده 10 يكبر 10 قال فأنا رأيت رسول الله يعقدها بيده قال فتلك 50 و100 باللسان و1050 في الميزان وإذا أخذت مضجعك تسبح وتكبر وتحمده 100 فتلك 100 باللسان و1000 في الميزان فأيكم يعمل في اليوم والليل 2500 سيئة. قالوا فكيف لا نحصيها؟ قال يأتي أحدكم الشيطان وهو في صلاته يقول اذكر كذا اذكر كذا حتى ينفتل فلعله لا يفعل ويأتي وهو من مضجع فلا يزال ينوم حتى ينام. هذا حديث حسن صحيح وقد رواه شعبة وثوري عن عطاء بن سائب هذا الحديث ورواه الأعمش في هذا الحديث عن عطاء بن سائب مختصرا في الباب عن سيد بن ثابت وأنس بن عباس. قال حدثنا محمد بن علي الصنعاني قال حدثنا عثام بن علي عن الأعمش عن عطاء بن سائب عن أبي عن عبد الله بن عون قال رأيت رسول الله يعقد التسبيح هذا حديث حسن غريب هذا من حديث الأعمش. قال حدثنا محمد بن اسماعيل بن سمرة الأحمسي الكوفي قال حدثنا أسباط بن محمد قال حدثنا عمرو بن قيس الملائي عن حاكم بن عتيبة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال معقبات لا يخيب قائلهن يسبح الله بدبر كل صلاة 33 يحمد 33 يكبر 34. هذا حديث حسن. عمرو بن قيس الملائي ثقة حافظ رواه شعبة هذا الحديث عن الحكم ولم يرفعه ورواه منصور بن معتمد عن الحكم فرفعه. باب ما جاء في الدعاء إذا انتبه من الليل. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز بن أبي رزمة قال حدثنا وليد بن مسلم قال حدثنا أوزاعي أنه قال حدثني عمير بن هانئ قال حدثني جنادة بن أبي أمية قال حدثني عبادة بن صامت رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد لله كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال ربي اغفر لي أو قال ثم دعا استجيب له فإن عزم فتوضأ ثم صلى قبلت صلاته. هذا حديث حسن صحيح وغريب. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا مسلمة بن عمرو قال كان عمير بن هانئ يصلي كل يوم 1000 سجدة ويسبح 100,000 تسبيحة. باب من قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا النضر بن شميل ووهب بن جرير وابو عمرو العقدي وعبد الصمد بن عبد الوارث قال أخبرنا هشام الدستوائي عن يحيى بن بكثير عن أبي سلمة قال حدثني ربيعة بن كعب الأسلمي قال كنت أبيت عند باب النبي صلى الله عليه وسلم فيعطيه وضوءها أسمعه الهوية من الليل يقول سمع الله لمن حمده واسمعه الهوية من الليل يقول الحمد لله رب العالمين. هذا حديث حسن صحيح. باب من قال حدثنا عمر بن إسماعيل بن جاد بن سعيد الهمداني قال حدثنا أبي عن عبد الله بن عمير عن ربيع عن حذيفة بن أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن ينام قال اللهم باسمك أموت وأحيا وإذا استيقظ قال الحمد لله أحيا نفسي وبعد مات وإليه النشور. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء ما يقول إذا قام من الليل إلى الصلاة. قال حدثنا صريح قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن الزبير عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من الصلاة من جوف الليل يقول اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد أنت قيام السماوات والأرض ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن أنت الحق وعدك الحق لقاءك وحق الجنة وحق النار وحق الساعة وحق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت وفر لي ما قدمت وما أخرت وما سبقت وما أعلنت أنت إله لا إله إلا أنت. هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب من قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا محمد بن عمرو بن أبي ليلى قال حدثني أبي قال حدثني ابن أبي ليلى عن داود بن علي هو عبد الله عن داود بن علي هو ابن عبد الله بن عبد الله هو ابن عبد الله بن عباس عن أبيه عن جده بن عباس أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليلة حين فرغ من صلاة اللهم أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شعثي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم أعطني إيمانا ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنال بها جرف كرامتك الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الفوز بالقضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء. اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر رأيي وضعف عملي افتقرت إلى رحمتك وأسألك يا قاضي الأمور يا شافي الصدور كما تجير بين البحرين تجيرني من عذاب السعير من دعوة الثبور من فتنة القبور. اللهم قصر عنه رأيي ولم تبلغ نيتي ولم تبلغه مسألتي من خير وعدته واحد من خلقك أو خيرا أنت معطيه أحد من عبادك فإني أرغب إليك فيه وأسألك برحمتك رب العالمين. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الشديد. أهل الحديث يقولون اللهم ذا الحبل الشديد، وبعض أهل العلم يرى أن الصحيح أنه يا ذا الحيل الشديد بالياء، يا ذا الحيل الشديد، حتى قال ابن الجوزي عليه رحمة الله قال المحدثون يقولون ذا الحبل الشديد وليس له معنى. وأما من قال ذا الحيل فهو الأزهري وتبعه جماعة من أهل العلم. نعم. أحسن الله إليكم. والأمر الشديد أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود إنك رحيم ودود وإنك تفعل ما تريد. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم هذا الدعاء عليك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان. اللهم اجعل لي نورا في قلبي ونورا في قلبي ونورا من بين يدي
ونورا في قبري ونورا بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في عظامي. اللهم أعظم لي نورا وأعطني نورا واجعل لي نورا. سبحان الذي تعطف العز وقال به، سبحان الذي لبس المجد وتكرم به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام. هذا حديث غريب لا نعرف مثل هذا لا نعرف مثل هذا من حديث ابن أبي ليلى إلا من هذا الوجه. قد روى شعبة وسفيان الثوري عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بعض هذا الحديث ولم يذكر بطول الباب. وما جاء في الدعاء هذا حديث منكر طبعا، حديث منكر. نعم. أحسن الله عليكم. باب ما جاء في الدعاء عند افتتاح الصلاة بالليل. قال حدثنا يحيى بن موسى وغير واحد قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو مسلمة قال سألت عائشة رضي الله عنها بأي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته إذا قام من الليل؟ قالت كان إذا قام من الليل يفتتح صلاته فقال اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرائيل فاطر السماوات وضع عليهم الغيب وشهادة تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من حق بإذنك إنك تهدي إنك على صراط مستقيم. هذا حديث حسن غريب. باب منه. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا يوسف بن الماجشون قال أخبرني ابن أبي عن عبد الرحمن بن عرج عن عبد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من الصلاة قال وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا أول المسلمين وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي فاعترفت بذنبي واغفر لي ذنوبي جميعا ولا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن أخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. آمنت بك تباركت وتعالى استغفرك وأتوب إليك. إذا ركع قال اللهم لك ركعت بك آمنت لك سلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظامي وعصبي. إذا رفع رأسه قال اللهم ربنا لك الحمد من السماوات والأرضين وما بينهما ومن ما شئت من شيء. فإذا سجد قال اللهم لك سجدت بك آمنت لك سلمت سجد وجه الذي خلقه فصور وشق سمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم يكون آخر ما يقول بين التشهد والسلام اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما تعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا حسن بن علي الخلال قال حدثنا ابو الوليد الطيالسي قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة ويوسف بن الماجشون قال عبد العزيز حدثني عمي وقال يوسف اخبرني ابي قال حدثني عرج عن عبيد الله بن ابي رافع عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه الرسول كان اذا قام للصلاه قال وجهت وجهي الذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين صلاتي ونسكي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك امرت وانا من المسلمين. اللهم انت الملك لا اله الا انت ربي وانا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي واغفر لي ذنبي حج جميعا ولا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن اخلاق لا يهدي لاحسن الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت. لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس اليك انا بك واليك تبارك وتعالى استغفرك واتوب اليك. اذا ركع قال اللهم لك ركعت بك امنت لك سلمت خشع لك سمعي وبصري وعظامي وعصبي. اذا رفع قال اللهم ربنا لك الحمد من السماء والارض من ما بينهما من ما شئت من شيء بعد. اذا سجد قال اللهم لك سجدت بك امنت لك سلمت سجد وجه الذي خلقه فصور وشق سمعه وبصره تبارك الله احسن الخالقين. ثم يقول من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسررت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. هذا حديث صحيح. قال حدثنا حسن بن علي خلال قال حدثنا سليمان بن داود الهاشمي قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن الفضل عن عبد الرحمن عن عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا قام لصلاة المكتوبة رفع يديه أحدهم من كبيه ويصنع ذلك إذا قضى قراءته وأراد أن يركع ويصنعه. إذا رفع رأسه من الركوع لا يرفع يديه في شيء من صلاته وهو قاعد إذا قام سجدته رفع يديه كذلك كبر ويقول حين يفتتح الصلاة بعد التكبير وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي واغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني أحسن الأخلاق لا يهدي إلا أحسن إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك الخير وأنا بك وإليك ولا منجأ ولا ملجأ إلا إليك استغفرك وأتوب إليك. ثم يقرأ في ركعة كان كلامه في ركوعه أن يقول اللهم لك ركعت بك أمنت لك سلمت أنت ربي خشع سمعي وبصري ومخي وعظامي لله رب العالمين. إذا رفع رأسه من الركوع قال سمع الله لمن حمده ثم يتبعها اللهم ربنا لك الحمد من السماوات والأرض من ما شئت من شيء بعد. إذا سجد قال في سجود اللهم لك سجدت بك أمنت لك سلمت أنت ربي سجد وجه الذي خلقه وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين. يقول عند الصلاة ونصلت اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وأنت لا إله إلا أنت. هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا الحديث عند الشافعي وبعض أصحابنا وقال بعض أهل العلم من أهل الكوفة وغيرهم يقول هذه صلاة التطوع ولا يقول المكتوبة. قال سمعت أبا إسماعيل الترمذي يقول سمعت سليمان بن داود الهاشمي يقول وذكر هذا الحديث قال هذا عندنا مثل حديث زهري عن سالم عن أبيه. باب ما جاء ما يقول في سجود القرآن. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن يزيد بن خنيس قال حدثنا حسن بن محمد بن عبيد الله بن أبي يزيد قال لي ابن جريج قال أخبرني عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله رأيتني الليلة وأنا نائم كأني كنت أصلي خلف شجرة فسجدت الشجرة لسجودي فسمعتها وهي تقول اللهم اكتب لي بها عندك أجرا وضعني بها وزرا واجعلها لي عندك ذخرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. قال ابن جريج قال لي جدك قال ابن عباس قرأ النبي صلى الله عليه وسلم ثم سجد. قال ابن عباس فسمعته ويقول مثل ما أخبره الرجل عن قول الشجرة. هذا حديث غريب ولا نعرفه من هذا الوجه. وفي الباب عن أبي سعيد قال حدثنا محمد بن مشاني قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن ابي العالية عن عائشة رضي الله عنها قد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في سجود القرآن بالليل سجد وجه الذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته. هذا حديث حسن صحيح.
باب ما جاء ما يقول اذا خرج من بيته. قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد الاموي قال حدثنا ابي قال حدثنا ابن جريج عن اسحاق بن ابي عبد الله بن ابي طلحه عن ابي سعيد رضي الله عنه قال الرسول صلى الله عليه وسلم من قال يعني اذا خرج من بيته بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله قال كفيت ووقيت وتنحى عن الشيطان. هذا حديث حسن غريب ولا نجد من هذا الوجه. باب منه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن منصور عن عامر الشعبي عن ام سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج من بيته قال بسم الله توكلت على الله اللهم انا نعوذ بك ان ننزل او نضل او نظلم او نظلم او نجهل ويجعل علينا حديث حسن صحيح. باب ما يقول اذا دخل السوق. قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا زهر بن سنان قال حدثنا محمد بن واسع قال قدمت مكه فلاقني اخي سالم بن عبد الله بن عمر فحدثني عن ابيه عن جده ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال من دخل السوق فقال لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قد كتب الله له ألف حسنه ومحى عنه ألف سيئه ورفع له ألف درجه. هذا حديث غريب. وقد رواه عمر بن دينار قهرمان آل الزبير عن سالم بن عبد الله هذا الحديث فذكر هذا الحديث بنحوه. قال حدثنا بذلك احمد بن عبد الضبي قال حدثنا حماد بن زيد المعتمر بن سليمان قال حدثنا عمرو بن دينار وهو قهرمان آل الزبير عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابيه عن جده الرسول صلى الله عليه وسلم قال من قال في سوق لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وحي لا يموت بيده الخير وعلى كل شيء كتب الله له ألف حسنه ومحى عنه ألف سيئه وبنى له بيتا في الجنه. باب ما جاء ما يقول عبد ذا مريض. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا اسماعيل بن محمد بن جحاد قال حدثنا عبد الجبار بن عباس عن ابي اسحاق عن الغري ابي مسلم قال اشهد على ابي سعيد وابي هريره انهما شهد على النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال لا اله الا الله والله اكبر صدقه ربه وقال لا اله الا انا وانا اكبر واذا قال لا اله الا الله وحده يقول الله لا اله الا انا وانا وحدي واذا قال لا اله الا الله وحده لا شريك له قال الله لا اله الا انا وحدي لا شريك لي واذا قال لا اله الا الله له الملك وله الحمد قال الله لا اله الا انا لي الملك ولي الحمد واذا قال لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله قال الله لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا به. كان يقول من قال بمرضه ثم مات لم تطعمه النار. هذا حديث حسن. قد رواه شعبة عن ابي اسحاق عن الغري ابي مسلم عن ابي هريره وابي سعيد فذكر نحو هذا الحديث بمعناه ولم يرفعه شعبة. قال حدثنا بذلك محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة بهذا. باب ما جاء ما يقول اذا راى مبتلى. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن مزيع قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن عمرو بن دينار مولى ال الزبير عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر عن عمر ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى صاحب بلاء فقال الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الا عوفي من ذلك البلاء وكائن ما كان ما عاش. هذا حديث غريب. وفي الباب عن ابي هريره وعمرو بن دينار قهرمان الزبير شيخ بصري وليس هو بالقوي في الحديث وقد تفرد بحديث عن سالم بن عبد الله بن عمر. قد روي عن ابي جعفر محمد بن علي انه قال اذا راى صاحب البلاء يتعوذ يقول ذلك الناس ولا يسمع صاحب البلاء. قال حدثنا ابو جعفر السمناني وغير واحد قال حدثنا مطرف بن عبد الله المديني قال حدثنا عبد الله بن عمر العمري عن سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى مبتلا فقال الحمد لله الذي عافاني وابتلاك الله به مما ابتلاك به فضلني على كثير ممن خلق تفضيلا لم يصبه ذلك البلاء. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. باب ما يقول اذا قام مجلسه. قال حدثنا ابو عبيده بن ابي السفر الكوفي واسمه احمد بن عبد الله الهمداني قال حدثنا الحجاج بن محمد قال اخبرنا قال ابن جريج قال اخبرني موسى بن عقبه عن سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس في مجلس فكثر فيه لغط فقال قبل ان يقوم مجلس ذلك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الا غفر له ما كان يجلس ذلك. والباب عن ابي برزة وعائشه. قال هذا حديث حسن صحيح وغريب من هذا الوجه ولا نعرف من الا من حديث سهيل من هذا الوجه. قال حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا محارب عن مالك بن مغول عن محمد بن السوقة عن نافع عن ابن عمر انه قال كانت تعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة قبل ان يقول من قبل ان يقوم يا رب اغفر لي وتب علينا كانت التواب الغفور. هذا حديث حسن غريب. باب ما يقول عند الكرب. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن قتادة عن ابي العارث عن ابن عباس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو عند الكرب لا اله الا الله العلي الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات والارض رب العرش الكريم. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن هشام عن قتادة عن ابي العالي عن ابن عباس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بمثله. وفي الباب عن هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا ابو سلمة يحيى بن المغيرة المخزومي من المدينة وغير واحد قالوا حدثنا ابن ابي هديك عن ابراهيم الفضل عن المقبول عن ابي هريرة رضي الله عنه وسلم كان اذا هم الامر رفع راسه السماء فقال سبحان الله العظيم اذا اجتهد الداعي قال يا حي ويقيم. هذا حديث غريب. باب ما جاء ما يقول اذا نزل منزلا. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن سعيد بن ابي حبيب عن حاتم بن يعقوب عن يعقوب بن ابي عبد الله بن الاشج عن بشر بن سعيد عن سعيد بن وقاص عن خولة بنت الحكيم السلمي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من نزل منزلا ثم قال اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضر شيئا حتى يرتاح لمنزله ذلك. قال هذا حديث حسن غريب صحيح. وروى مالك بن انس هذا الحديث انه بلغه عن يعقوب بن الاشج فذكر نحو هذا الحديث. وروي عن ابن عجلان هذا حديث عن يعقوب بن عبد الله بن الاشج ويقول عن سعيد بن مسيب عن خوله وحديث ليث صح من روايه ابن عجلان. باب ما جاء يقول اذا خرج مسافرا. قال حدثنا محمد بن عمر بن علي المقدمي قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن عبد الله بن بشر الخثعمي عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سافر فركب راحلته وقال باصبعه ومد شعبة اصبعه قال اللهم انت الصاحب والسفر خيرة الاهل اللهم اصحبنا بنصحك واقلبنا بذمة اللهم زوي لنا الارض وهون علينا السفر اللهم اني اعوذ بك من عذاب السفر وكآبة المنظر.
قال حدثنا سويد بن نصر قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا شعبة بهذا الإسناد فذكره نحوه بمعناه. هذا حديث حسن غريب هذا من حديث أبي هريرة لا نعرف ولا من حديث ابن أبي عدي عن شعبة قال حدثنا أحمد بن عبد الضبي البصري قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم الأحول عن عبد الله بن سرجس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سافر يقول اللهم أنت الصاحب والسفر وخفيته الأهل اللهم أصحبنا في سفرنا وخلونا في أهلنا اللهم إني أعوذ بك من عذاب السفر كابة المنظر ومن الحول بعد الكول ومن دعوة المظلوم من سوء منظره للأهل والمال. قال هذا حديث حسن صحيح. ويروى الحور بعد الكون أيضا ومعنى قوله الحور بعد الكون أو الكور وكلاهما له وجه ويقال إنما هو الرجوع من الإيمان إلى الكفر أو من الطاعة إلى المعصية إنما يعني من رجوع شيء إلى شيء من الشر. باب ما جاء يقول إذا رجع من سفره. قال حدثنا محمود بن غيلان قال خبرنا أبو داود قال أنبانا شعبة عن ابن إسحاق قال سمعت ربيع بن البراء بن عازب يحدث عن أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قدم سفر قال آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. هذا حديث حسن صحيح. وروى الثوري من هذا الحديث عن أبي إسحاق عن البراء ولم يذكر فيه عن ربيع البراء ورواية شعبة وصاحب الباب عن ابن عمر وأنس بن جابر عن الله. باب منه. قال حدثنا علي بن حجر قال خبرنا اسماعيل بن جعفر عن حميد عن انس النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا قدم سفر النظر يجدر المدينه وضع راحلته وان كان على دابه حرك من حبها. هذا حديث حسن صحيح وغريب. باب ما جاء يقول اذا ودع انسان. قال حدثنا احمد بن ابي عبيد الله السليمي البصري قال حدثنا ابو قتيبة سالم بن قتيبة عن ابراهيم بن عبد الرحمن بن يزيد بن اميه عن نافع عن ابن عمر انه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا ودع رجلا اخذ بيده فلا يدعه حتى يكون رجل ويدعو يد النبي صلى الله عليه وسلم يقول استودعك الله دينك وامانتك واخر عملك. هذا حديث غريب هذا الوجه وقد روي هذا حديث غير وجه عن ابن عمر. قال حدثنا اسماعيل بن موسى الفزاري قال حدثنا سعيد بن خثيم عن هضرة عن سالم ان ابن عمر كان يقول لرجل اذا اراد سفرا ان ادن مني اودعك كما كان رسول يودعنا فيقول استودعك الله دينك وامانتك خواتم عملك. هذا حديث حسن صحيح. قريب من هذا الوجه من حديث سالم بن عبد الله. باب منه. قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا سيار قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن انس قال كان جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله يريد سفرا فزودني. قال زودك الله التقوى. قال زدني. قال وغفر ذنبك. قال زدني بابي انت وامي. قال ويسر الله لك الخير وحيثما كنت. هذا حديث حسن غريب. باب. قال حدثنا موسى بن عبد الرحمن الكندي الكوفي قال حدثنا زيد بن حباب قال اخبرني اسامه بن زيد عن سعيد المقبري عن ابي هريره ان رجلا قال يا رسول الله يريد ان نسافر وصل. قال عليك بتقوى الله وتكبير على كل شرف. فلما ان ولى الرجل قال اللهم طوي له البعد وهون عليه السفر. هذا حديث حسن. باب ما ذكر دعوه المسافر. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا حجاج الصواب عن يحيى بن ابي كثير عن ابي جعفر عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات دعوه المظلوم ودعوه المسافر ودعوه الوالد الى ولده. قال على ولده. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن هشام الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير فذكر بهذا الاسناد نحوه زاد فيه مستجابات لا شك فيهن. هذا حديث حسن. وابو جعفر هذا الذي رواه عنه يحيى بن ابي كثير قال ابو جعفر المؤذن ولا نعرف اسمه. باب ما جاء ما يقول اذا ركب الدابه. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الاحوص عن ابي اسحاق عن علي بن ربيعه قال شهدت عليا أتي بدابة يركبها فلما وضع رجله في الركاب قال بسم الله فلما استوى على ظهرها قال الحمد لله ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وكنا له مقرنين وإنا إلى ربنا منقلبون ثم قال الحمد لله ثلاثا الله أكبر ثلاثا سبحانك إني قد ظلمت نفسي واغفر لي وأنا يغفر الذنوب إلا أنت. ثم ضحك فقلت من أي شيء ضحكت يا أمير المؤمنين؟ قال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم صنع كما صنعت. ثم ضحك فقلت من أي شيء ضحكت يا رسول الله؟ قال إن ربك لا يعجب من عبده إذا قال رب اغفر لي ذنوبي يعلم ولا يغفر الذنوب غيري. وفي الباب عن ابن عمر وفي رواية غيرك. نعم. أحسن الله. وفي الباب عن ابن عمر. هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا سويد بن نصر قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا محمد بن سلمة عن ابن الزبير عن علي بن عبد الله البارقي عن ابن عمر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا سافر فركب راحلته وكبر ثلاثا وقال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا منقلبون. ثم يقول اللهم اني اسالك بسفر هذا من البر والتقوى يعني ما ترضى. اللهم هون علينا المسير واطوي عنا بعد الارض. اللهم انت صاحب السفر وخليفه الاهل. اللهم اصحبنا في سفرنا واخلفنا في اهلنا. وكان يقول راجع لاهل ايبون ان شاء الله تيبون عابدون رمينا حامدون. هذا حديث حسن. باب ما جاء يقول اذا هاجت الريح. قال حدثنا عبد الرحمن الاسود ابو عمرو البصري قال حدثنا محمد بن ربيعه عن ابن جريج عن عطاء عن عائشه رضي الله عنها قال كان رسول الله اذا راى الريح قال اللهم اني اسالك من خيرها وخير ما فيها وخير ما ارسلت به واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. وفي الباب عن ابي بن كعب قال هذا حديث حسن. باب ما جاء يقول اذا سمع هذا. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن حجاج بن ارطاة عن ابي مطر عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابي ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان اذا سمع صوت الرعد والصواعق قال اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. هذا حديث غريب لا نعرف من هذا الباب ما يقول عند رؤية الهلال. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن سفيان المديني قال حدثني بلال بن يحيى بن طلحة بن عبيد الله عن ابي جده طلحة بن عبيد الله ان الرسول كان اذا راى الهلال قال اللهم اهل له علينا باليمن والايمان والسلامة والاسلام ربي وربك الله. هذا حديث حسن غريب. باب ما يقول عند الغضب. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن ليلى عن محمد بن جبل قال استبى رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم احتجوا بوجه احدهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم اني لا اعلم كلمة لو قال ذهب غضبه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الباب عن سليمان بن سرد قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان ذكر بنحوه قال هذا حديث مرسل عن عبد الرحمن بن ليلى لم يسمع من معاذ بن جبل ومات معاذ من خلافة عمر قتل عمر الخطاب وعبد الرحمن بن ليلى
وعبد الرحمن بن ليلى غلام ابن 6 سنين أكثر. وشعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن ليلى وعبد الرحمن بن ليلى عن عمر الخطاب ورآه. وعبد الرحمن بن ليلى كان أبا عيسى وأبو ليلى اسمه يسار. وروي عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: أدركت 20 و100 من الأنصار من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. قال رحمه الله تعالى: باب ما يقول إذا رأى رؤيا يكرهها. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن مضر عن ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأى أحدكم الرؤيا يحبها فإنما هي من الله فليحمد الله عليها وليحدث بما رأى، وإذا رأى غير ذلك مما يكره فإنما هي من الشيطان فليستعيذ بالله من شره ولا يذكرها لأحد فإنها لا يضره. وفي الباب عن أبي قتادة: هذا حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه. وابن الهادي اسمه يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الهادي المديني وهو ثقة عند أهل الحديث. روى عنه مالك والناس. باب ما يقول إذا رأى البكرة من الثمر. حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك وحدثنا قتيبة عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان الناس إذا رأوا أول ثمر جاءوا به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا ومدنا. اللهم إن إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك وإني عبدك ونبيك وإنه دعاك لمكة وأنا أدعوك للمدينة مثل ما دعاك به لمكة ومثله معه. قال: ثم يدعو أصغر وليد يرى فيعطيه ذلك الثمر. هذا حديث حسن صحيح. بما يقول إذا كان طعاما. حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا علي بن زيد عن عمر هو ابن أبي حرملة عن ابن عباس قال: دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وخالد بن الوليد على ميمونة فجاءتنا بإناء من لبن وشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عن يمينه وخالد عن شماله، فقال لي: الشربة لك فإن شئت آثرت بها خالدا. فقلت: ما كنت أوثر على سؤرك أحدا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطعمه الله طعاما فليقل اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه، وسقى الله لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب غير اللبن. هذا حديث حسن. وقد روى بعضهم هذا الحديث عن علي بن زيد فقال عن عمر بن حرملة، وقال بعضهم عن عمرو بن حرملة ولا يصح. وما يقول إذا فرغ من الطعام. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثنا خالد بن عدنان عن أبي أمامة رضي الله عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفعت المائدة من بين يديه يقول: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا حفص بن غيث وأبو خالد الأحمر عن حجاج بن أرطاة عن رياح بن عبيدة قال حفص عن ابن أخي أبي سعيد قال أبو خالد عن مولى لأبي سعيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كرهت بشيره فقال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو مرحوم عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبي رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طعاما فقال: الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا حديث حسن غريب. وأبو مرحوم اسمه عبد الرحيم بن يمن. باب ما يقول إذا سمع نهيق الحمار. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله، فإن الله ملكا إذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان الرجيم فإنه رأى شيطانا. هذا حديث حسن. باب ما جاء في فضل التسبيح والتكبير والتهليل والتحميد. حدثنا عبد الله بن أبي سعيد قال حدثنا عبد الله بن بكر السهمي عن حاتم بن أبي صغيرة عن أبي بلج عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. هذا حديث حسن غريب. وروى شعبة هذا الحديث عن أبي بلج بهذا الإسناد نحو فذكر نحوه ولم يرفعه. وأبو بلج اسمه يحيى بن أبي سليم ويقال ابن سليم أيضا. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن حاتم بن أبي صغيرة عن أبي بلج عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر نحوه. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي بلج فذكر نحوه ولم يرفعه. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مرحوم بن عبد العزيز العطار قال حدثنا أبو نعامة السعدي عن أبي عثمان النهدي عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة فلما قفلنا أشرفنا على المدينة فكبر الناس تكبيرة ورفعوا بها أصواتهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم ليس بأصم ولا غائب هو بينكم وبين رؤوس رحالكم.
ثم قال يا عبد الله بن قيس ألا أعلمك كنزا من كنوز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا حديث حسن صحيح. وأبو عثمان النهدي اسمه عبد الرحمن بن ملك وأبو نعمة اسمه عمرو بن عيسى ومعنى قوله وبينكم وبين رؤوس رحالكم إنما يعني علمه وقدرته. باب حدثنا عبد الله بن زيد قال حدثنا سيرا قال حدثنا عبد الواحد بن زيد عن عبد الرحمن بن إسحاق عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبي مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقيت إبراهيم الذي وسلم وقال يا محمد اقلب موتك من الإسلام وأخبر من الجنة الطيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غيرها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. وفي الباب عن أبي أيوب هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث مسعود حدثنا محمد بن قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا موسى الجهني قال حدثني مصعب بن سعد عن أبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جلاسيا ويعجز أحدكم أن يكسب 1000 حسنة فسأل سائل من جلاسيا فقال كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة قال يسبح أحدكم 100 تسبيحة يكتب له 1000 حسنة ويحط عنه 1000 سيئة. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا أحمد بن منيع وغير واحد قالوا حدثنا روح بن عادة عن حجاج الصواب عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرزتنا نخلد في الجنة. هذا حديث حسن غريب ولا نعرف إلا من حديث أبي سفيان عن جابر حدثنا محمد الراوي قال حدثنا مؤمن عن عماد بن سلمة عن أبي سفيان عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرزتنا له نخلة في الجنة. هذا حديث حسن غريب. حدثنا نصر بن عبد الرحمن الكوفي قال حدثنا المحارب عن مالك بن انس عن سمين عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال سبحان الله وبحمده مات غفرت له ذنوبه وان كانت مثل زبد البحر. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقاع عن ابي سرة عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده. هذا حديث حسن صحيح غريب. حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سمين عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وحميته وعلى كل شيء قدير فيه ومئة مرة كان له عدل 10 رقاب وكتبت له 100 حسنة و100 سيئة وكان له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت أكثر من زبد البحر. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا محمد بن عبد الملك بن مشعر قال حدثنا عبد العزيز بن المختار عن سعيد بن أبي صالح عن سمين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال وزاد عليه. هذا حديث حسن صحيح غريب. حدثنا اسماعيل بن موسى قال حدثنا داود بن زبير قال عن مطلع والراقع عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم لاصحابه يقولوا سبحان الله وبحمده 100 مرة. من قال مرة كتبت له 10 ومن قال 10 كتبت له 100 ومن قال 100 كتبت له 1000 وزاده الله ومن استغفر الله غفر له. هذا حديث حسن غريب. باب حدثنا محمود بن وزير الواسطي قال حدثنا ابو سعيد الحميري عن الضحاك بن حمرة عن عمرو بن شعيب عن النبي عن جده انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سبح الله 100 بالغداة و100 بالعشي كان كمن حج 100 حجة ومن حمد الله 100 بالغداة و100 بالعشي كان كمن حمل على 100 فرس في سبيل الله او قال غزا 100 غزوة ومن هلل الله 100 بالغداة و100 بالعشي كان كمن اعتق 100 رقبة من ولد إسماعيل ومن كبر الله 100 بالغداة و100 بالعشي لم يأتي في ذلك اليوم أحد بأكثر مما أتى إلا من قال مثل ما قال وزاد على ما قال. هذا حديث حسن غريب. حدثنا حسين بن مسعود الأجري والبغدادي قال حدثنا يحيى عن حسن بن صالح عن بشر عن الزهري قال تسبيحة في رمضان أفضل من 1000 تسبيحة في غيره. باب حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عن الخليل بن مرة عن أزهر بن عبد الله بن الداري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال أشهد لا إله إلا الله وحده شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولدا ولم يكن له كفوا أحد 10 مرات كتب الله له 40,000 حسنة. هذا أحد غير لا يعرفه إلا من هذا الوجه. والخليل بن مرة ليس بقيادة أصحاب الحديث قال محمد اسماعيل هو منكر الحديث. حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا علي بن مهدي قال حدثنا عبيد الله بن عامر الرقي عن زيد بن ابي انيس عن شهر بن حشام عبد الرحمن بن غنم عن ابي ذر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال في دبر صلاه الفجر وثاني الفجر قبل ان يتكلم لا اله الا الله وحده لا شريك له وله الحمد ويحمده ولا كل شيء قدر 10 مرات كتبت له 10 حسنات ومحيا 10 سيئات ورفع له 10 درجات وكان ذلك كله بحرز من كل مكروه وحرس من الشيطان ولم ينبغي لذنب ان يدرك ذلك اليوم الا الشرك بالله. هذا حديث حسن غريب صحيح. وما جاء في جامع الدعوات عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا جعفر بن محمد بن عمرو قال حدثنا زيد بن حبان مالك بن غنم عن عبد الله بن وريد الاسلمي عن ابي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو ويقول اللهم اني اسالك باني اشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد فقال والذي نفسي بيده لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. قال زيد وذكرت لزيد بن معاوية بعد ذلك من زمان قال حدثني أبو إسحاق مالك بن نوفل قال زيد ثم ذكرت ليوسف وحدثني عن مالك. هذا حديث حسن غريب وروى شريك هذا الحديث عن ابي اسحاق عن ابن بريدة عن ابي وانما اخذه اسحاق عن مالك بن مغول.
حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن موسى عن عبيد الله بن ابي زياد القداح عن شهر بن حوشب عن اسماء بنت زيد النبي صلى الله عليه وسلم قال اسم الله العظيم في هذه الايه والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم. وفاتحة آل عمران ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا شديد بن سعد عن أبي الخولاني عن علي الجنبي عن فضالة بن عبيد قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعد دخل رجل وصلى وقال اللهم اغفر لي وارحمني فقال رسول الله عجلت أيها المصلي إذا صليت فقعد فاحمد الله بما قال وصلي علي ثم ادعوه. قال ثم صلى رجل آخر بعد ذلك فحمد الله وصلى عليه صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها المصلي ادعو تجب. هذا حديث حسن. وقد رواه أحمد بن شرع عن أبي الخولاني وأبو هريرة اسمه حميد بن هاري وأبو علي اسمه عمرو بن مالك. حدثنا عبد الله بن معتر الجمعي قال حدثنا صالح المري عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالرجال وتعلمون أن الله لا يستجيب من قلب غافل الله. هذا حديث غريب لا نعرف له من درجة. حدثنا محمود غير قال حدثنا المقري قال حدثنا عبيد قال حدثنا أبو هاني أن عمرو بن مالك الجميع أخبره الناس مع فضلة بن عبد يقول سمع النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة فلم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم عجل هذا ثم دعا فقال لغيره إذا صلى أحدكم فليبدأ بحمد تحميد الله والثناء عليه ثم ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم فليدعو ثم ليدعو بعد ما شاء. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا أبو بكر قال حدثنا معاوية بن هشام عن حمزة الزيان عن ابي ثابت عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعل الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. هذا حديث غريب. سمعت محمد يقول حبيب بن ابي ثابت لم يسمع عن عروة بن الزبير شيئا. باب حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو سلمة عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاءت فاطمة النبي صلى الله عليه وسلم خادما فقال لها قولي اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم وربنا ورب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والقرآن بالغ الحبيب ونعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول وليس قبلك شيء وأنت الآخر وليس بعدك شيء وأنت الظاهر وليس فوقك شيء وأنت الباطن وليس دونك شيء اقض عني الدين وأغنني من الفقر. هذا حديث حسن غريب. هكذا روى بعض أصحاب الأعمش عن الأعمش نحو هذا وروى بعضهم عن النبي صلى الله عليه وسلم يذكر عن أبي هريرة. باب حدثنا أبو بكر قال حدثنا ابن ادم عن ابي بكر بن عائشه عن المشي عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن حارث عن زهير بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اني اعوذ بك من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع اعوذ بك من هؤلاء الاربعه. وفي الباب عن جابر بن ابي هريره بن مسعود هذا حديث حسن صحيح غريب. هذا باب حدثنا احمد بن قال حدثنا معاذ عن بن شيبه عن الحسن البصري عن عمرو بن حسن قال النبي صلى الله عليه وسلم لابي يا حسين كم تعبد اليوم الها قال أبي 7 6 في الأرض وواحدا في السماء قال فأيهم تعد لرغبتك ورهبتك قال الذي في السماء قال يا حسين أما إنك لو أسلمت علمتك كلمتين تنفعانك قال فلما أسلم حسين قال يا رسول الله علمني الكلمة التي معتني قال قل اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. هذا حديث حسن غريب. وقد روي هذا الحديث عن عمران في سنن من غير هذا الجباب حدثنا محمد بن قال حدثنا أبو قال حدثنا موسى بن عمرو بن أبي عمرو بن الطربي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كثيرا ما كنت أسمع النبي صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الكلمات اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. هذا حديث حسن غريب. من هذا الرجل حديث عمرو بن أبي عمرو حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان يدعو اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم والجبن والبغل وفتنة المسيح الدجال وعذاب القبر. هذا حديث صحيح. باب ما جاء في عقد التسبيح بالذي حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا عثام بن علي عن الأعمش عن عطاء بن السابع عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يعقد التسبيح. هذا حديث حسن غريب. هذا رجل حديث الأعمش عن عطاء بن السابع وروى شعبة الثري. هذا الحديث عن عطاء بن السابع طوله في الباب عن يسيرة بنت ياسر. حدثنا محمد بن شاري قال حدثنا سالم بن يوسف قال حدثنا حميد بن ثابت بن عن انس بن مالك وحدثنا محمد بن ثنان قال حدثنا خالد بن الحارث عن حميد عن ثابت عن انس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم دعا رجلا قد جهد حتى صار مثل فرخ فقال اما كنت تدعو اما كنت تسال ربك العافيه قال كنت اقول اللهم ما كنت معاقبي بي في الاخره فعجلوا لي في الدنيا فقال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله انك لا تتقي ولا تستطيع فلا كنت تقول اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. هذا حديث حسن صحيح غريب. من هذا الوجه قد روي من غير وجه عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا روح بن عبد هشام عن الحسن بقوله تعالى ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه قال في الدنيا العلم والعباده وفي الاخره الجنه. باب حدثنا محمود غير قال حدثنا ابو داود قال انبانا شعبة بن اسحاق قال سمعت ابا الحسن يحدث عن عبد الله ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو يقول اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. هذا حديث عن صحيح. حدثنا ابو بكر قال حدثنا محمود بن محمد بن سعد الانصاري عن عبد الله بن ربيعه المشقي قال حدثني حائض الله ابو ادريس الخولاني عن ابي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت من دعاء داود يقول اللهم اني اسالك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يبلغني حبك اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذكر داود يحدث عنه قال كان أعبد البشر. هذا حديث حسن غريب. باب حدثنا اسماء المكي قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن سلمة عن أبي جعفر الخطمي عن عبد الله بن محمد بن كعب القرظي
عن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في دعاء اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك اللهم ما رزقتني مما أحب واجعله قوة لي بما تحب اللهم ما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب. هذا حديث حسن غريب. أبو جعفر الخطمي اسمه عمير بن يزيد بن خماشة. باب حدثنا احمد بن قال حدثنا احمد الزبيري قال حدثنا سعد بن اوس عن بلال بن حلمس عن شتير بن شكر عن ابي شكر بن حميد قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله علمني تعوذا اتعوذ به قال فاخذ بكفي فقال قل اللهم اني اعوذ بك من شر سمع ومن شر بصر ومن شر لسان ومن شر قلب ومن شر من يعني فرجا. هذا حديث حسن غريب لا نعرف من هذا الرجل حديث سعد بن اوس عن بلال بن يحيى. باب حدثنا صريح قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن ابراهيم التيمي عن ان عائشه قالت كنت نائمه الى جنب رسول الله صلى الله عليه وسلم فوقدت من يدي فلمسته فوقع يدي على قدمي وساجدا وهو يقول اعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. هذا حديث حسن صحيح قد روي من غير وجه. عائشه حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ليث عن يحيى بن سعيد بهذا الاسناد فذكر عن حمى وزاد فيه واعوذ بك منك لا احصي ثناء عليك. باب حدثنا الانصاري قال حدثنا من قال حدثنا مالك بن سعيد بن عن طاووس سليمان عن عبد الله بن عباس ان كان يعلم هذا الدعاء كان يعلم السوء كما يعلم سوره من القران اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم وعذاب القبر ومن فتنه واعوذ بك من فتنه المسيح الدجال واعوذ بك من فتنه المحيا والممات. هذا حديث حسن صحيح غريب. حدثنا ابو اسحاق الحمداني قال حدثنا عبد الله سليمان عن هشام بن عروه عن ابي عائشه رضي الله عنها قالت كان رسول الله يدعو بها الكلمات اللهم اني اعوذ بك من فتنه النار وعذاب النار وعذاب القبر وفتنه القبر ومن شر فتنه الغنى ومن شر فتنه الفقر ومن شر المسيح الدجال. اللهم اغسل خطايا بماء الثلج والبرد وانق قلبي من الخطايا كما انقيت الثوب الابيض من الدنس وباعد بيني وبين خطايا كما مات بين المشرك والمغرب. اللهم اني اعوذ بك من الكسل والهرم والماثم والمغرم. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا قال حدثنا عبد بن هشام بن عروه عن عبد الله بن زبير عن عائشه رضي الله عنها قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عند وفاته اللهم اغفر لي وارحمني والحقني برفيق. على هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا صديق قال حدثنا مالك بن سعد عن رجل بن رضي الله عنه قال لا يقول احدكم اللهم اغفر لي ان شئت اللهم ارحمني ان شئت ليعزم المساله فان الله لا مكر له. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا صالح قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن هشام بن عبد الله بن الغري عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينزل ربنا كل ليله الى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الاخر فيقول من يدعوني فاستجيب له ومن يسالني فاعطيه ومن يستغفرني فاغفر له. هذا حديث حسن صحيح. وابو عبد الله الاغر واسمه سلمان وابو ابي علي وعبد الله بن مسعود وابي سعيد وجبير بن مطعم ورفاعه الجوني وابي درداء وعثمان بن ابي العاص. حدثنا محمد بن يحيى الثقفي والمروزي قال حدثنا حفص بن غاث عن ابن جريج عن عبد الرحمن بن سابط عن ابي هريره رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله الدعاء يسمع قال جوف الليل الاخر ودبر الصلوات المكتوبات. هذا حديث حسن. وقد روي عن ابي ذر وابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال جوف الليل الاخر الدعاء فيه افضل وارجى ونحو هذا. باب حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا ابو سفيان يمسي عن بقيه بن وليد عن مسلم قال سمعت انس مالك يقول ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يصبح اللهم اصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بانك انت الله لا اله الا انت وحدك لا شريك لك وان محمدا عبدك ورسولك الا غفر الله له ما اصاب في يوم ذلك وان قال حين يمسي غفر الله له ما اصاب في تلك الليله من ذنب. هذا حديث غريب. باب حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عبد الحميد بن عمر الهلالي عن سعيد بن ياسر الجريري عن ابي السري عن ابي هريره رضي الله عنه رجلا قال يا رسول الله سمعت دعاءك الليل فكان الذي وصل الي من انك تقول اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في رايي وبارك بما رزقتني. قال فهل تراهن تركنا شيئا. وابو سعيد اسمه ضريب بن القير ويقال نفير. وهذا حديث غريب. باب حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا ابن المبارك قال اخبرنا يحيى بن ايوب عن عبيد الله بن زحل عن خالد بن ابي عمران عن ابي عمر رضي الله عنهما قال قلما رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم مجلس حتى يدعو بالدعوات لاصحابه اللهم اقسم لنا خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا باسمعنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادنا وتجعل مصيبتنا في ديننا وتجعل الدنيا اكبر منا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا ولا يرحمنا. هذا حديث حسن. وقد روى بعض هذا الحديث خالد بن ابي عمران عن نافع عن ابن عمر. حدثنا محمد بن شرق قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا عثمان الشحام وقال حدثنا مسلم بن ابي بكر قال سمعني ابي وانا اقول اللهم اني اعوذ بك من الهم والكسل وعذاب القبر. قال يا بني مما سمعت هذا. قال قلت سمعتك تقولهن. قال الزمهن فاني سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول هذا حديث حسن غريب. باب اخبرنا قال باب حدثنا علي بن خشرم قال اخبرنا الفضل بن موسى عن الحسين بن واقد عن ابي اسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه قال لي الرسول صلى الله عليه وسلم الكلمات اذا قلت غفر الله لك وان كنت مغفورا لك. قال قل لا اله الا الله العلي العظيم لا اله الا الله الحليم الكريم لا اله الا رب سبحان الله رب العرش العظيم. قال علي بن خشرم واخبرنا علي بن حسين بن واقد عن ابيه فحدثنا بمثل ذلك الا انه قال في اخر الحمد لله رب العالمين. هذا حديث غير لا نعرف الا من هذا الرجل حديث ابي اسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه. باب حدثنا محمد بن علي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق عن ابراهيم بن محمد بن سعد عن ابي عن سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة ذي النون إذا دعا وهو في بطن الحوت
إذ دعا وهو في بطن الحوت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فإنه لم يدعو بها رجل مسلم بشيء قط إلا استجاب الله له. وقال محمد بن مسلم مرة إبراهيم بن محمد بن سعد عن سعد وقد روى غير واحد عن الحديث عن مسلم بن إسحاق عن إبراهيم بن محمد بن سعد عن سعد ولم يذكره عن أبي رافع وهو أبو أحمد الزبيري عن يونس، فقالوا عن إبراهيم بن محمد بن سعد عن أبي عن سعد نحو رواية محمد بن سباب. حدثنا يوسف بن محمد البصري قال حدثنا عبد الله بن سعيد قد عن أبي رافع عن أبي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لله 99 اسما 100 غير واحد من أحصاها دخل الجنة. حدثنا يوسف قال وحدثنا عبد الله عن هشام بن حسان محمد بن سيرين عن أبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدث مثل هذا حديث حسن صحيح قد روي من غير وجه عن أبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب حدثنا إبراهيم يعقوب قال حدثنا صفوان بن صالح قال حدثنا يونس قال حدثنا شعيب بن حسن بن زناد عن الرجل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما أحصاها دخل الجنة والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. هذا حديث غريب حدثنا بغير واحد عن صفوان بن صالح ولا نعرف ولا من حديث صفوان بن صالح وثقة عند الحديث وقد روى هذا الحديث من غير وجه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في كبير شيء من الروايات ذكر الأسماء إلا في هذا الحديث. وقد روى داود بن هذا الحديث بإسناد غير هذا عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم وذكر فيه الأسماء وليس له إسناد صحيح. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أبي سناد عن رجل أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لا 99 اسم من أحصاها دخل الجنة وليس في هذا الحديث ذكر اسماء منه حديث حسن وهو حديث حسن صحيح ورواه أبو اليمان عن شعيب بن عبد عن السناد ولم يذكر فيه الأسماء. الذي لم يذكر فيه الأسماء حديث صحيح، وأما ما ذكر في الأسماء فهو ضعيف. نعم. أحسن الله إليكم. حدثنا إبراهيم يعقوب حدثنا زيد بن حباب أن حميد المكي مولى بن علقمة حدثنا وأن عطاء بن أبي حدثنا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال المساجد. قلت وما الرتع يا رسول الله؟ قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. هذا حديث غريب. حدثنا عبد الله بن الصمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني محمد بن ثابت هو البناني قال حدثني أبي عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا وما رياض الجنة؟ قال حلق ذكر. هذا حديث حسن غريب من هذا الرجل حديث ثابت عن انس باب. حدثنا ابراهيم يعقوب قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا من سلمة ثابت عن عمر بن ابي سلمة عن ام سلمة عن ابي سلمة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا اصابت احدكم مصيبه فليقل انا لله وانا اليه راجعون اللهم عندك احتسب مصيبتي فاجرني فيها وابدلني منها خيرا. ولما احتضر ابو سلمة قال اللهم اخلف في اهلي خيرا مني. فلما قبض قالت ام سلمة انا لله وانا اليه راجعون عند الله احتسب مصيبتي فاجرني فيها. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. وروي هذا الحديث من غير هذا الوجه عن ام سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم وابو سلمة اسمه عبد الله بن عبد الاسد. باب حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا فضل موسى قال حدثنا سلمة بن وردان عن انس بن مالك رجلا جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله اي الدعاء افضل؟ قال سل ربك العافية والمعافاة في الدنيا والاخرة. ثم اتاه في اليوم الثاني فقال يا رسول الله اي الدعاء افضل؟ فقال له مثل ذلك. ثم اتاه في اليوم الثالث فقال له مثل ذلك. قال فاذا اعطيت العافية في الدنيا واعطيتها في الاخرة فقد افلحت. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. انه يعرف من حديث سلمة بن وردان. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن كامس بن الحسن عن عبد الله بن عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت إن علمت أي ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال قول اللهم إنك عفو تحب العفو فمن. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا أحمد بن قال حدثنا عبيدة بن حميد عن يزيد بن زياد عن عبد الله بن حارث عن عباس بن عبد المطلب قال قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأله الله. قال سل الله العافية. فمكثت أياما ثم جئت فقلت يا رسول الله علمني شيئا أسأله الله. فقال لي يا عباس يا عم رسول الله سل الله العافية في الدنيا والآخرة. هذا حديث صحيح. عبد الله هو ابن الحارث بن وفل سمع من عباس بن عبد المطلب. باب حدثنا محمد بن قال حدثنا عبد الرحيم بن عمر بن أبي الوزير قال حدثنا زنفل بن عبد الله
أبو عبد الله عن ابن أبي مليكة عن عائشة عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أمرا قال اللهم اغفر لي واغفر لي. هذا حديث غير لا نعرفه من الحديث زنفل وهو حديث وهو ضعيف عند أهل الحديث، ويقال له زنفل بن عبد الله العرفي وكان يسكن عرفات وتفرج هذا الحديث لا يتابع عليه. باب حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا حبان بن قال حدثنا أبان هو ابن يزيد العطار قال حدثنا يحيى أن زيد بن سلام حدثه أن أبا سلام حدثه عن أبي الكاشعري أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوضوء شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان، أو قال يملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر وضياء القرآن حجة لك وعليك كل الناس يقدو فبائع نفسه ومعتقه وموفقه. هذا حديث صحيح. حدثنا حسن بن عروة قال حدثنا اسماعيل بن عاشق عن عبد الرحمن بن زياد عن عبد الله بن يزيد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسبيح نصف الميزان والحمد لله يملأ ولا إله إلا الله ليس لها دون الله حجاب حتى تخلص إليه. هذا حديث غريب. هذا الرجل وليس إسناده بالقوي. حدثنا نادر قال حدثنا أبو الحسن بن إسحاق عن جزي النهدي عن رجل من بني سليم قال عده النبي صلى الله عليه وسلم في يدي أو قال في يدي التسبيح نصف الميزان والحمد لله يملأ والتكبير يملأ ما بين السماء والأرض والصوم نصف الصبر وطول نصف المال. هذا حديث حسن وقد روى شعبة وسفيان الثوري عن أبي إسحاق. باب حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا علي بن ثابت قال حدثني قيس بن الربيع وكان من بني اسد عن لغير من صباح عن خليفه حسين عن ابن ابي طالب رضي الله عنه قال ما اكثر ما دعا به رسول الله صلى الله عليه وسلم في عشيه عرفه اللهم لك الحمد كالذي نقول وخير مما نقول اللهم لك صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي واليك مآبي ولك تراثي اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ووسوسة الصدر وشهادة الأمر ونعوذ بك من شر ما تجيء بالريح. هذا حديث غريب من هذا الرجل ليس إسناده بالقوي. قال رحمه الله تعالى باب حدثنا محمود بن حاتم قال حدثنا عمار بن محمود بن اختي سماره قال حدثنا ليث بن مسلم عن عبد الرحمن بن سابق عن ابي هريره رضي الله عنه قال دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعاء كثير لمن يحفظ شيئا وقلنا يا رسول الله دعوت بدعاء كثير لمن يحفظ شيئا قال لا تكن لا يجمع ذلك كله تقول اللهم اني اسالك من خير ما سالك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وادعوك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان عليك الباب ولا حول ولا قوه الا بالله. هذا حديث حسن غريب. باب حدثنا ابو موسى الانصاري قال حدثنا معاذ بن قال ابي كعب صاحب الحديث قال حدثني شهر بن حشيم قال قلت لمن سلمت يوم ما كان اكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اكثر دعاء يوم قال ثبت قلبي على قال فقلت يا رسول الله ما لاكثر دعاء قال ثبت قلبي على قال يوم سلم انه ليس ادم لا قلب من اصبع بيد الله فمن شاء قام ومن شاء غزا فتلا معاذ ربنا ازغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من عائشه والناس سمعنا ونسب جابر بن عبد الله بن عمرو ونعيم بن عمار. هذا حديث حسن. باب حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا حكم بن ظهير قال حدثنا علقمة بن رثب بن سليمان بن رثب عن ابي قال شكا قال من مخزم النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ما نام الليل من رب قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا وتر الفجر فقل اللهم رب السماوات السبع وما اضلت ورب الارضين وما اقلت ورب الشياطين وما اضلت كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو أن يبغي عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك لا إله إلا أنت. هذا حديث ليس إسناده بالقوي. والحكم بن ظهير قد ترك حديث بعض أهل الحديث ويروى هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا من غير هذا الوجه. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن هشام محمد بن اسحاق عن عمرو بن شعيب عن ابي جد رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا فرغ أحدكم إذا فزع أحدكم في نومه فليقل أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقاب شر عباده من همزات الشياطين واحذرهم فإنها لن تضره. قال فكان عبد الله بن عمرو يلقنها من بلغ من ولده ومن لم يبلغ منهم كتبها في صك ثم علقها في عنقه. هذا حديث حسن غريب. باب حدثنا محمد بن قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت عبد الله بن مسعود يقول قلت له أنت سمعته من عبد الله قال نعم ورفع أنه قال لا أحد أغير من الله ولذلك حرم الفواحش ما ظلم من وضر لا أحد أحب إليه المدح من الله ولذلك مدح نفسه. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا عن يزيد بن ابي عن ابي الخير عن عبد الله بن عمرو عن ابي الصديق انه قال يا رسول الله اني مدعو ان ادعو في صلاتي قال قل اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا اغفر فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. هذا حديث حسن غير مسلم صحيح وهو حديث ليث بن سعد وابو الخير اسمه مرض بن عبد الله اليزني. باب حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا ابو بدر شجاع عن الرحيل بن معاويه عن زهير بن معاويه عن الرقاشي عن انس مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ذاك ربه امر قال يا حي يا قيوم برحمتك استغيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوا بهذا الجلال والاكرام. هذا حديث غير وقدر. هذا الحديث عن من غير هذا الوجه. حدثنا محمد غير قال حدثنا محمد بن سلمة عن حميد عن انس رضي الله عنه قال رضوا بهذا الجلال والاكرام. هذا حديث غير وليس محفوظا عن هذا عن حماد بن سلمة عن حميد عن الحسن البصري عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا صح. والمهم غلط فيه فقال عن حميد عن انس ولا تعب حدثنا محمد غير قال حدثنا سمعنا الجريح عن ابي الورد عن الجلاج عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمعنا النبي صلى الله عليه وسلم يدعوك اللهم اني اسالك تمام النعمه فقال اي شيء تمام النعمه قال دعوت بها ارجو بها الخير فقال ان تمنع دخول الجنه والفوز من النار. وسمع رجل وهو يقول هذا الرجال كما قال قد استجيب لك فسالوا عن وسمع النبي صلى الله عليه وسلم رجل يقول اللهم اني اسالك الصبر قال سالت الله البلاء فسله العافيه. حدثنا احمد بن قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن الجريري فذكر نحو بهذا الاسناد حدث بهذا الاسناد نحو هذا حديث حسن. باب حدثنا حسن بن عروه قال حدثنا اسماعيل بن عياش عن عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي الحسين عن ابي بن متبع رضي الله عنه قال سمعت الرسول يقول من اوى الى فراشه طائرا يذكر الله حتى لا يدرك الناس ثم لم ينقلب ساعه من الليل يسال الله شيئا خير الدنيا والاخره باعطى الله. هذا حديث حسن وقد روي هذا ايضا عن شيخ بن عاشور عن ابي ضبيعه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب حدثنا حسن بن قال حدثنا اسماعيل بن محمد بن زياد عن فراشه الحبراني
قال أتيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت له حدثنا ما سمعت من رسول الله قال إلي صحيح فقال هذا ما كتب إلي رسول الله فنظرت فيها فإذا في أن أبا بكر الصديق قال يا رسول الله ما أقول إذا أصبحت قال يا أبا بكر قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة لا إله أنت رب كل شيء ومليكه أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشرك ونقرب على نفسي سوءا وجرا وسلم. هذا حديث حسن غريب. هذا جباب. حدثنا محمد بن محمد الرازي قال حدثنا فضل موسى عن مشان اسمه مالك رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم روى شيخ وضرب بعصا فنذر فقال ان الحمد لله سبحان الله لا اله الا الله والله اكبر تساقط من ذنوب العبد كما تساقط ورقه الشجره. هذا حديث غريب ولا نعرف ما اجتمع من الناس الا انه قد راى ونظر الى حدثنا قد قال حدثنا العلم الجلاحي الابي كثير عن ابي عبد الرحمن الحبوري عن عماره بن شبيب السبعي انه قال خاص من قال لا شريك له قال الحمد لله كل شيء حميته وعلى كل شيء قد عشى مرات على اثر المغرب بعد الله على مزلحات يحفظونه من الشيطان حتى يسمع وكتب له ب10 سنوات موجودة ونحو 10 سنوات وكانت له بعدد 10 رقاب. وهذا حديث حسن لا نعرفه الا من حديث ليس مجاهد ولا نعرف العمارة بشيء سمع من النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في فضل توبة الرزق وذكر رحمة الله العباد. حدثنا ابن عمر قال سفيان عن عاصم بن وجوه عزيز بن عائشة قال اتيت صفوان عليه السلام وسلم عن مسعود قال ما جاء بك ياسر فقلت ابتغاء العلم قال ما كنت ضاجن حتى لا طالب من الضرب ما يطلب. قلت انه حك في صدري المسعور من العلق فين بعد غير طلب وكنت امرأ من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اسالك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا قال نعم كان يقول اذا كنا سفرا او قال مسافرين ان لا نسعك فهذا لا تهم الا من جنابه لكن من غائط وبول. قال فقلت هل سمعته يذكر في الهوى شيئا قال نعم كنا مع رسول الله في سفر وبين نحن عنده اذ نادى اعرابي بصوت له جهوري يا محمد فاجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم الى نحو من صوته ها وقلنا له ويحك اغض من صوتك عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد نهيت عن هذا فقال والله لا اغضب. قال الاعرابي المرء يحب القوم ولما يلحق به قال صلى الله عليه وسلم المرء مع من حب يوم القيامه. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من قبل المغرب مسيرة عرضه أو قال يسير الراكب في عرضه 40 أو قال 70 عاما. قال سفيان قبل الشام خلقه الله يوم خلق السماوات والأرض مفتوحا يعني للتوبة لا يغلق حتى تطلع الشمس منه. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا أحمد بن عبد الضبي قال حدثنا عن عاصم عن سير بن عائشة قال أتيت صفوان بن عسلم رضي فقال لما جاء قلت ابتغاء العلم قال بلغ أن ملكة ضاجن حتى طالب العلم ونظام يفعل. قال قلت إنه حاك أو قال حك في نفسي شيء من المسح الخفيف. قال هل حفظت من الرسول صلى الله عليه وسلم قال نعم. قال كنا إذا كنا سفرا أو قال مسافر إنما نخلع خفا من ثلاثة إلا من جنابه ولكن من غائط وبول. قال فقلت فهل حفظت من رسول صلى الله عليه وسلم قال نعم كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فنادى رجل كان في آخر القوم بصوت جاورين عربي جاب فقال يا محمد قال القوم مه إنك قد نهيت عن ذا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو صوته ها فقال الرجل يحب القوم لما يلحقهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب قال سر فما برح يحدثني حتى حدثني أن الله جعل في المغرب بابا عرضه مسيرة 70 عام التوبة لا يغلق ما لم تطلع الشمس من قبله وذلك قول الله تبارك وتعالى يوم ياتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا ايمانها الايه. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا ابراهيم بن يعقوب قال حدثنا عبد بن عشر قال حدثنا عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان عن ابيه عن مكحول عن جبير بن عمر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله يقبل توبه عبد ما من غير. هذا حديث حسن غير. حدثنا محمد بن قال حدثنا عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان عن مكحول عن جبير بن عمر رضي الله عنه وعن رسول الله فذكر نحوه في معنى. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا وقت بن عبد الرحمن بن زيد عن رجل رضي الله عنه قال رسول الله افرح بتوبه احدكم من احدكم بضالته اذا وجدها في الباب عن مسعود بن عمر بن انس. هذا حديث حسن غريب صحيح. من هذا الرجل باب حدثنا قتيبة قال حدثنا عن محمد بن قيس بن قاص عمر بن عبد العزيز عن ابي صرمه عن ابي ايوب انه قال حين حضرته الوفاه قد كتمت عنكم شيئا سمعته الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لولا انكم تذنبون خلق الله خلقا يذنبون فيغفر لهم. هذا حديث حسن غريب. وقد روي هذا عن محمد بن كعب عن ابي ايوب عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحو حدثنا بذلك قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي الرجال عن عمر مولى غفرة عن محمد بن كعب القرظي عن ابي ايوب عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. باب حدثنا عبد الله بن اسحاق الجوهري قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا كثير بن فاعل قال حدثنا سعيد بن عبيد قال سمعت بكر بن عبد الله بن يقول حدثنا عن قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول قال الله يا ابن ادم انك ما توت ونجوت غفرت لك على ما كان فيك ولا ابالي يا ابن ادم لو بلغت ذنوبك عن السماء ثم استغفرت غفرت لك ولا ابالي يا ابن ادم انك لو اتيتني بقراب الارض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لا اتيتك بقراب قراءه حديث حسن لا يعرفون من هذا جباب حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن عن ابي رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خلق الله 100 رحمه فوضع رحمه واحده ما يخلق يترحمن بها وعنده 99 رحمه في الباب عن سلمان وجند بن عبد الله بن سفيان البشير حديث حسن صحيح. وابن حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد محمد بن عبد الرحمن عن ابي رضي الله عنه قال يعلم المؤمن عند الله من عقوبه ما طمع الجنه في الجنه عدو ولو يعلم الكافر عند الله من رحمه ما خرج من الجنه عدو عدل حسن لا يعرف من حديث الا من حديث العلم بن عبد الرحمن عن ابي هريره. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن ابي رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله حين خلق الخلق كتب على نفسه رحمته تغلب غضبي. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا محمد بن ابي رجل من اهل بغداد
أبو عبد الله صاحب أحمد بن محمد قال حدثنا يوسف بن محمد قال حدثنا سعيد بن زربي عن عاصم الأحول وثابت عن أنس رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد ورجل قد صلى وهو يدعو يقول بدعاء اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام فقال الرسول تدعون بما دعا الله باسمه الأعظم الذي يدعو به أجاب وإذا سئل أعطى. هذا حديث غريب من هذا الوجه قد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه عن أنس بن مالك رضي الله عنه. باب حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا ابن إبراهيم عن عبد الرحمن بن إسحاق عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليه ورغم أنف رجل دخل على رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر رغم رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخل الجنة. قال عبد الرحمن وأظنه قال أحدهما في الباب عن جابر بن سعد هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه ربعي بن إبراهيم وأخوه إسماعيل بن إبراهيم وثقة وهو ابن عليا. ويروى عن بعض العلم قال إذا صلى الرجل على النبي صلى الله عليه وسلم مرة في المجلس أجزأ عنه ما كان في ذلك المجلس. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا أبو عمرو عن سليمان عن عمارة بن غزير عن عبد الله بن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب عن النبي عن زيد بن علي بن أبي طالب عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البخيل الذي من ذكرت عنده فلم يصلي عليه. هذا حديث حسن وغريب صحيح. باب حدثنا احمد بن الدورقي قال حدثنا عمر بن حسين قال حدثنا ابي عن الحسن بن عبيد الله عن عطاء بن سالم عن عبد الله بن ابي فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم برد قلبي بالثلج والبرد والماء البارد اللهم نقل من الخطا كما نقلته ولا يبدو. هذا حديث حسن صحيح غريب. باب حدثنا حسن بن قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عبد الرحمن بن بكر قال شيئا عن موسى بن عقبة عن نافع بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله فتح له منكم باب الدعاء فتحت له باب الرحمن وما سئل الله شيئا يعني حب اليه من نسال العافيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء ينفع ما مما نزل ومما لم ينزل عليكم عباد الله بالدعاء. هذا حديث غريب لا نعرف الا من حديث عبد الرحمن بن بكر القرشي والمكي المليكي وهو ضعيف في الحديث قد تكلم في بعض الحديث من قبل حفظه. وقد روى اسرائيل هذا عبد الرحمن بن بكر عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما سئل الله شيئا حبنا ما في. حدثنا القاسم بن الكوفي قال حدثنا اسحاق بن منصور عن الكوفي عن اسرائيل حدث بهذا. حدثنا احمد بن قال حدثنا النضري عن قال حدثنا بكر بن اسلام محمود القشعري عن ربيعة بن يزيد بن درس الخوني عن بلال رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم قال عليكم بقيام الليل فانه داب صحيح قبلكم من قيام الليل قرة الله ومنهاج عن ذكر رسالة نظرة للدائم من هذا حديث غير لا نعرف من حديث الا من هذا الوجه ولا يسمع من قبل اسناده. وسمعت محمد بن ابراهيم يقول بن اسماعيل يقول محمد القرشي وهو محمد بن سعيد الشامي وهو ابن ابي قيس وهو محمد بن حسان قد ترك حديثه. وقد روى هذا الحديث معاذ صالح عن ربيعة بن يزيد بن درس قال عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا ذلك محمد بن قال حدثنا عبد الله قال حدثنا معاذ صالح عن ربيعة بن يزيد عن ابي درس قال عن ابي رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم وهو قربة لربكم ومكفرة للسيئات ومنهاة للإثم. وهذا صح من حديث بدر عن بلال. باب حدثنا حسن قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن حرب عن محمد بن عبد ابي سلمة عن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله عمر امتي من 70 واقل من يجوز ذلك. هذا حديث غريب حسن من حديث محمد بن ابي سلمة عن ابي رضي الله عنه لا نعرف الا من هذا الرجل قد روي عن ابي رضي الله عنه من غير هذا الرجل. باب حدثنا محمد غير قال حدثنا ابو داود الحبري عن سفيان الثوري عن عمرو بن مرد عن عبد الله بن عارف عن طليق بن قيس بن عباس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو يقول ربي اعني ولا تعن علي وانصرني وتنصر عليهم كل تمكر علي واهدني واسر عليه وانصرني على من بغى علي وربي اجعلني لك شكارا لك ذكارا لك رابا لك مطوعا لك مقبلا لك بل ربي تقبل توبتي واغسل حوبتي واجب دعوتي وثبت حجتي وسد لساني واهدي قلبي واسلل سخيمة صدري. قال محمود بن غيلان حدثنا محمود بن بشير بن عبد عن سفيان فحدث بهذا الاسناد نحو هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا هناد قال حدثنا ابو الحسن بن حمزة عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله من دعا على من ظلمه فقد انتصر. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من حديث ابي حمزة قد تكلم بعض اهل العلم في ابي حمزة بقبل حفظه وهو ميمون الاعور. حدثنا قتيبة قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرازي عن ابي حمزة فحدث هذا الاسناد نحوه. باب حدثنا موسى بن عبد الرحمن الكندي الكوفي قال حدثنا سيد بن حباب قال اخبرنا سفيان الثوري عن محمد بن عبد الرحمن الشافعي عن عبد الرحمن بن علي بن الانصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله قال 10 مرات لا اله الا الله وحده لا شريك له له الحمد لله كل شيء قدير كانت له عدل 4 رقاب من اسماعيل وقد روى هذا الحديث عن ابي وموقوف. باب حدثنا محمد بن قال حدثنا ابن قال حدثنا هشام وهو ابن سعيد الكوفي قال حدثنا كنانة بن رسول قال سمعت سفيان تقول دخل الى الرسول صلى الله عليه وسلم وبين 4000 نواه تسبح وقال هل قد سبحت بهذه الا اكثر ما سبحت به فقلت بلى علمني فقال قل سبحان الله عدد خلق. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من حديث صفية بن هذا الرجل حديث هشام من حديث هاشم بن سعيد الكوفي وليس اسناده معروف. وفي الباب عن ابن عباس حدثنا محمد بن شرق قال حدثنا محمد جعفر عن شعبة عن محمد بن عبد الرحمن قال سمعت كريب بن حدثنا ابن عباس عن جويرة بن الحارث ان النبي صلى الله عليه وسلم مر عليها في المسجد ثم مر على النبي صلى الله عليه وسلم بها قريب من نصف النهار فقال لها ما زلت عليك وقالت نعم فقال لا اعلم كلمات تقولين سبحان الله عدد خلقه سبحان الله عدد خلقه سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله زينة عرشه سبحان الله زينة عرشه سبحان الله زينة عرشه سبحان الله مدد كلماته سبحان الله مدد كلماته سبحان الله مدد كلماته حدث حديث صحيح محمد بن عبد الرحمن هو مولى طلحة وشيخ مديني ثقة قد روى عن مسعود الثوري هذا الحديث. باب حدثنا محمد بن شرق قال حدثنا ابن عبد قال مرجع ميمون صاحب بن واطي عن بن عثمان عن سلمان رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال الرحيم كلمة استعيذ رفع الرجل يديه ويدعو صبر خائبتين. هذا حديث حسن غريب وبعضهم لا يرفع. حدثنا محمد بن شرق قال حدثنا صبر بن عيسى قال حدثنا محمد بن جعفر قال النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه رجلا كان يدعو بيصبح فقال الرسول صلى الله عليه وسلم
هذا حديث حسن غريب. هذا وعن هذا الحديث أشرج بإصبعه في السماء عند الشاء ولا يشر إلا بإصبع واحد. أحاديث شتى من أبواب الدعوات. حدثنا محمد بن قال حدثنا ابن القدي قال حدثنا سفيان بن محمد عبد الله بن محمد العقيل معاذ بن رفاعة أخبر عن النبي أنه قال قام أبو بكر الصديق على المنبر ثم بكى فقال قام الرسول صلى الله عليه وسلم الأول على المنبر ثم بكى فقال صلى الله عليه والعافية فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من عافية. هذا حديث حسن غريب. هذا رجع عن أبي بكر. حدثنا حسين بن يزيد قال حدثنا يحيى الحمى أبو يحيى الحماني قال حدثنا عثمان بن واقد عن أبي نصيرة عن مولى لأبي بكر عن أبي بكر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أصر ما استغفر وفعله في اليوم 70 مرة. وهذا حديث غريب انما يعرف حديث ابن نصرة وليس لن توبقي. حدثنا يحيى بن موسى واسمنا الوكيل معنا واحد قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا الاصبغ بن زيد قال حدثنا ابو العلا يعني بما قال لبس عمر بن الخطاب ثم جد فقال الحمد لله كساني ما أواري بعورتي وأتجمل بحياتي. ثم قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ما لبست وجدت الحمد لله كساني بعورتي وأتجمل بحياتي. ثم عمد إلى الثوب الذي أخلق وتصدق به كان في الله وفي حفظ الله وفي ستر الله حيا وميتا. هذا حديث غريب. وقد رواه يحيى بن أيوب عن عبيد الله بن علي بن يزيد عن القاسم عن ابي حدثنا احمد بن حسين قال حدثنا عبد الله بن حفص وقراءة عليه عن حماد بن ابي حميد بن زيد بن اسلم عن النبي عمر الخطاب رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم بعثا قبل ان يدب غنيم وغنم كثير وسرع الرجع. وقال رجل ممن لا يخرج ما راينا بعد ان اسرى رجل ولا افضل غنيمه من هذا الوقت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ادلكم على قوم افضل غنيمه واسرع. قال قوم شهدوا صلاه الصبح ثم جلسوا يذكرون الله طلعت الشمس ولا كاسر رجل افضل غنيمه. هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه. حدث محمد بن ابي حميد وهو محمد بن ابي حميد وهو ابو ابراهيم الانصاري مدين وهو ضعيف الحديث. حدثنا سفيان بن قال حدثنا ابي عن سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن سالم عن ابن عمر انه استاذن النبي صلى الله عليه وسلم في العمره فقال اي اخي اشركنا في دعائك ولا تنسنا. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا ابو معاويه عن عبد الرحمن بن اسحاق عن سير عن ابي عن علي انه كاتبا جاء فقال اني قد عجزت عن كتابتي فاعني. وقال العلم كلمات علمني الرسول صلى الله عليه وسلم كان عليك مثل جبل صير دينا اداه عنك. قال قل اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن سواك. هذا حديث حسن وغريب. حدثنا محمد قال حدثنا محمد جعفر قال اخبرنا شعبه عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة عن قال كنت شاكا فمر برسول الله قال اللهم إن كان أجلي قد حرض فأرحني وإن كان متأخرا فارفعني وإن كان بلا فصبني. فقال صلى الله عليه وسلم كيف قلت؟ قال فأعاد عليه ما قال فضرب رجله وقال اللهم عافيه وقال اشفه شعبة الشاك. قال فما اشتكيت وجعي بعد. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا سفيان وكيع قال حدثنا حاتم عن اسرائيل عن ابي اسحاق عن الحارث بن رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذهب الباس رب الناس واشفي انت شافي لا شفاء لك شفاء لا يغادر سقما. هذا حديث حسن. حدثنا احمد بن كيع قال حدثنا يزيد بن قال اخبرنا حماد بن سلمة عن هشام بن عمرو الفزاري عن عبد الرحمن بن حارث بن هشام عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه كان يقول في الله من عذاب رزقك من سقطك ومن عافيتك من عقوبتك واعوذ بمعافاتك من عقوبتك واعوذ بك منك احسن عليك انت كما ثنيت عن نفسك. وهذا حديث حسن غريب من حديث لا نعرف الا من هذا الرجل حديث حماد بن سلمة. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا سكر قال حدثنا عبيد الله وهو ابن عمرو عن عبد الملك بن عمير عن مصعب بن سعد وعمر بن ميمون قال كان سعد يعلم بنيه هؤلاء الكلمات كما يعلم المكتب الغلمان ويقول ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من دبر الصلاه اللهم اعوذ بك من الجبن واعوذ بك من الخبث وبك من ارذل العمر واعوذ بك من فتنة الدنيا واعوذ بك من عذاب القبر. قال عبد الله بن عبد الرحمن ابو اسحاق لم تني يضرب هذا الحديث يقول عن عمرو بن ميمون عن عمر ويقول في عن غيره ويضرب في هذا حديث حسن صحيح من هذا الوجه. حدثنا احمد بن الحسن قال حدثنا اصبغ بن الفرج قال اخبرني عبد الله بن عمرو بن الحارث انه اخبره عن سيدنا ابي عن قزيمة عن عائشه بنت سعد بن وقاص عن ابي انه دخل مع رسول صلى الله عليه وسلم وبيده وقال حصاة تسبح بها فقال الا اخبرك بما يسر عليك من هذا وقال سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله عدد ما بينه سبحان الله عدد ما خلق الله اكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك ولا حول ولا قوه الا بالله مثل ذلك. هذا حديث حسن غريب من حديث سعد. حدثنا سفيان وكيع قال حدثنا عبد الله بن زيد بن محمد عن موسى بن عبيده عن محمد بن ابي حكيم ولا زبين عن زبين محمد قال النبي صلى الله عليه وسلم يصبح عبادنا من سبحان الملك القدوس. هذا حديث غريب. حدثنا احمد بن حسين قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا مسلم عن طه بن ابي راعي كلمه من الحسن فانه قال بينما الحمد لله رسول الله عليه بن ابي طالب قال ابي انت تفلت هذا القران من صدري فما يجدني اقدر عليه. وقال رسول الله يا ابا الحسن فلم كلمه تنفعك الله بنا ينفع بهن من علمته ويثبتك وما تعلمت في صدرك. قال اجل يا رسول الله فعلمني. قال اذا كلمت ما استطعت ان تقوم من ذل منها ساعه مشهود الدعاء فاستجاب. قال قد قال اخي يعقوب اليه سوف استغفر لكم ربي يقول حتى تاجر وتجمع فان لم تستطع فقم في استطيع ان لم تستطع فقم يا ولا وصلي وركعتين في ركعه الفاتحه في الكتاب وسوره في ركعه ثانيه في الكتاب وحميم وفي الدخان وفي الركعه الثالثه في الكتاب والافلام السجده في الركعه الرابعه في الكتاب تبارك المفصل. فاذا فرغت من تشهد واحمد الله واحسن الثناء عليه وصلي عليه واحسن وعلى سائر النبيين واستغفر المؤمنين والاخوانك الذين سبقوا بنا ثم قل في اخر ذلك اللهم ارحمني بترك المعاصي ابدا ما ابقيتني وارحمني ان تتكلم ما لا يعني وارزقني حسن النظر فيما يرضيك عني اللهم وجع السماوات والارض ذي الجلال والعزه التي لا ترام. اسالك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك ان تلزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني وارزقني اتلو على النحو الذي يرضيك عني اللهم وجع السماوات والارض ذي الجلال والعزه التي لا ترام. اسالك يا رحمن بجلالك ونور وجهك ان تنور كتابك وبصري وان
تطلق به لسانا وأن تفرج به عن قلبي وأن تشرح به صدري وأن تغسل به بدني فإنه لا يعين على الحق ولو كان إلا أنت لا حول ولا قوة إلا بالله يا أبا الحسن تفعل ذلك 3 جمع أو 5 أو 7 تجاب بإذن الذي بعثني بالحق ما أخطأ مؤمنا قط. قال عبد الله بن مسعود والله ما لبث عليه إلا 5 أو 7 حتى جاء لي الرسول صلى الله عليه وسلم مثل ذلك المجلس وقال يا رسول الله إني كنت فيما قال لا أخذ إلا 4 آيات ونحن فإذا قرأت نحن تفلتنا وأنا أتعلم لي 40 آية ونحن فإذا قرأت وبه على نفسي فكأنما كتاب الله بين عيني لقد كنت أسمع الحديث فإذا رددت تولدت وأنا اليوم أسمع الحديث التي تحدث بها لم يخرج منها حرفا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم عند ذلك مؤمن ورب الكعبة يا أبا الحسن. هذا حديث حسن وقال لا يعرف الا من حديث الوليد مسلم حدثنا بشر بن معاذ العقدي قال حدثنا حماد بن واقد عن اسحاق بن اسحاق عن ابي العاص عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله يحب ان يسأل وافضل عباده انتظار الفرج. هكذا روى حماد بن واقد هذا الحديث وحماد بن قيس وحماد بن واقد ليس بهذا وروى ابو نعيم هذا الحديث عن اسحاق بن حكيم بن جبير عن رجل عن حديث حديث ابن عاش بن يكون صح. حدثنا احمد بن قال حدثنا معاذ قال حدثنا عاصم بن عن ابي عثمان عن سيدنا قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم يعذبك الكسل والعجز والبخل وبهذا الاسناد عن الرسول صلى الله عليه وسلم كان تعوذ من الربع والقول هذا حديث حسن. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا محمد بن ثوبان عن ابي عن مكحول عن جبل بن ابي عبد الله قال ما على الارض مسلمون يدعو الله بدعوه اتى الله وصرف عنه ونسوه مثل ما لم يدعو باذن القطع. فقال رجل من القوم الا النكث قال الله اكثر اجابه. هذا حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه. وابن ثوبان وعبد الرحمن بن ثوبان عاود الشامي حدثنا سفيان بن وكيع. لما كنا نقرا على شيخنا ابراهيم المدراسي عليه رحمه الله وصلنا الى هذا الحديث كنت بجانبه فنظر الى خاتمي وضحك فاخرجت الخاتم من يدي ثم هديت لشيخنا فجعله في إصبعه ثم جعله هكذا وحول الفص إلى داخل الكف وقال هذه هي السنة. نعم. أحسن الله إليكم. حدثنا سفيان بن قال حدثنا جرير عن سنن سعد بن عبيده قال حدثني البراء وان النبي صلى الله عليه وسلم قال يا خاتم صفات فضل ذكر الصلاه ثم طج على شكل ثم قال اللهم اسلمت وجهي اليك وفضل اليك والجاد عليك القبه الرابعه اليك عمل جاء ولم جاء منك اليك عمل كتابك الذي انزل منك الذي ارسلت فان مت به ليتك مت على الفطره. قال فردت من استذكرها فقلت امنت برسولك الذي ارسلت فقال قل امنت بنبيك الذي ارسلت. وهذا الحديث حسن صحيح قدره من غير وجه عن البراء ولا نعلم بشيء من روايه ذكر الوضوء الا في هذا الحديث. حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا محمد اسماعيل بن ابي فدي قال حدثنا ابي بن ابي سعيد البراد عن معاذ بن عبد الله بن خبيب عابي قال خرجنا في ليله مطيره ظلمة شديدة تضر رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا قال فأدركته فقال قل فلم أقل شيئا ثم قال قل فلم أقل شيئا ثم فقال قل فقلت ما أقول قال قل هو الله أحد والمعوذتين حين تمسي وتصبح 3 مرات يكفينك من كل شيء. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. أبو سعيد البراد هو سعيد بن أبي أسيد حدثنا أبو موسى. طيب بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأخوة هناك تنبيه على مسألتين. المسألة الأولى وهي قراءتنا هذه ولعل البعض يستغرب من السرعة أو من القراءة السريعة هذه. وهذه يا أحبة هذا الدرس وهذا اللقاء هو درس رواية وهذا هو سنة المحدثين من قديم الزمن من عهد الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى سلفنا الصالح رضوان الله تعالى عليهم. ولعل البعض يسأل يقول طيب أنا عامي ومن جماعة المسجد وأدخل فكيف أستفيد من هذا؟ نقول أنت قد استفدت استفادة عظيمة منها أو فوائد كثيرة منها على سبيل المثال لا الحصر. الفائدة الأولى أنك في مجلس من مجالس الذكر وهذه الحلق هي الحلق التي مرت معنا في الحديث قبل قليل وهي إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال حلق الذكر. إذن أنت في روضة من رياض الجنة وأنت في حلقة من حلق العلم. وهذه الحلقة يا أيها الأحبة تحفها الملائكة وتغشاها الرحمة وتنزل عليها السكينة ويذكرنا الله جل جلاله في الملأ الأعلى. فما بعد هذه الفائدة التي نرجوها؟ الأمر الثاني من الفوائد أنك تصلي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم الواحدة ب10. وهكذا أيها الأحبة. الفائدة الثالثة أن هناك أحاديث تسمعها قد تسمعها لأول مرة في حياتك
لأننا ما شاء الله في الليلة نقرأ عدد أحاديث كثيرة. 10 دقائق أو ربع ساعة التي تدخل وأنت من جماعة المسجد تمر عليك يمكن حديث، حديثين، 3، 4، 10، 20 حديث، فأنت تستفيد أيها الحبيب من هذه الفوائد. فهذه المجالس مجالس علم وخير وفائدة بفضل الله عز وجل. النقطة الثانية التي أريد أن أنبه عنها وقد نبهني أحد الإخوة، قال الكثير لما نقف للاستواء لأي صلاة فإننا لا نتراص في صفوفنا. ويا أحبة، كان التراص في عهد الصحابة رضوان الله تعالى عليهم والسلف الصالح من أهم الأشياء التي يحرصون عليها في صلاتهم. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول استووا تراصوا حاذوا. وكان عمر رضي الله تعالى عنه وارضاه يمر بين الصفوف ويضرب بالدرة الذي يراه يلف يمنة أو يسرى أو يتأخر أو يتقدم. ولهذا ذكر بعض أهل العلم، وهذه من الفوائد العزيزة، ذكر بعض أهل العلم أن من لم يسوي الصف فصلاته باطلة. طبعا هذا قول ابن حزم وقد شد فيه، ولكن يا أحبة هذه التسوية قال النبي صلى الله عليه وسلم من تمام الصلاة، من تمام الصلاة، فلنحرص عليها. فإذا لم نكن نحن طلاب العلم الذين نقرأ سنة نبينا صلى الله عليه وسلم لا نحرص على هذا، فمن الذي يحرص عليها؟ فالله الله يا أحبة وفقني الله وإياكم لكل خير، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.